السلام عليكم. مرحبا بالامهات اللي اتصلوا بنا على الصفحه ديال نيدو ان بلس. توصلنا بالعديد ديال الاسئله غادي نحاولوا ان نجاوبوا عليها، يعني وحده مره وحده لان تبارك الله الاسئله بزاف. نبداو بالسؤال الاول. دونك السؤال الاول كيقول لنا السلام عليكم دكتوره، انا ولدي في عمره 12 عام عنده مشكل ديال التركيز والنسيان، المعلومات كينساهم. الله يجازيك بخير على الوقت اللي كتعطينا. فوالا هذه الام احسان شكرا. السؤال الاول ديال احسان، عندها وليد عنده 12 عام والسؤال ديالها هو المشكله ديال التركيز. انا غنشكرك على هذا السؤال لان في الحقيقه هو واحد السؤال اللي كيتطرق لبزاف ديال الجوانب. شنو هما المشاكل ديال التركيز؟ المشاكل ديال التركيز هو الطفل، وملي كنقول الطفل كنهضر على الوليدات، يعني من ملي كيكونوا صغار من 6 سنين حتى 18 19 عام، يعني حتى السنه ديال الباك وما اكثر. بعض الاطفال يعني واخا كيكونوا بحال تنقولوا اذكياء وتيبان لنا كيفهمونا وما عندناش مشكل، ملي كيوصلوا للمدرسه كيبداو الاساتذه كيتشكاو الولد ما كيركزش. هذه المشكله ديال التركيز خصنا نحاولوا اننا نفهموا علاش ما كيركزش، حيت التركيز بحال مثلا قلت لي ولدي فيه سخانه، هذيك السخانه تقدر تخبي بزاف د الحوايج. التركيز من وراه كاين جوج ديال الحوايج. اذا ام احسان، اما الطفل ديالك ما كيركزش، اما الحاجه الاولى غيقدر يكون عنده واحد المشكله نفسيه، ربما الولد مكتئب، دار خاطرو مقلق، شي حاجه معصبه. مثلا الا كان الوليد ديالك عنده مشاكل في الدار، الا كان مشاكل بينك وبين الزوج ديالك، الا كان عنده مشاكل في المدرسه ولا مع شي صاحبه، هنا يقدر يكون عنده مشاكل ديال التركيز وما يكونش عنده القدره فاش يدخل القسم القدره ان يركز على داكشي اللي كيقول ليه الاستاذ. هذه اولا. 50% اخرى، يعني الجانب الثاني ديال التركيز، الطفل اللي ما كيركزش كيقدر يكون عنده واحد الحاجه اللي كتسمى تروبل نورو ديفلوبمونطال، يعني ماشي مرض ولكن كيكون عنده ما يسمى باللغه العربيه اضطرابات التعلم. شنو هما اضطرابات التعلم؟ هما اضطرابات كيجيو للوليدات اللي كيكونوا عاديين، عندهم ذكاء عادي، ما عندهم حتى مشكل، وداكشي علاش ما كيبانوش، وكيخليو ان الطفل كيكون ثقيل في القرايه ديالو، ربما ثقيل في الكتابه ديالو، كيقدر كيبغي ان يواكب مع الاستاذ ولا باش يحفظ وما كيقدرش. غنتكلموا غير بالزربه على هذه الاضطرابات. كاين منهم مثلا ديسلكسي اللي هما عسر الكتابه والقراءه. دونك هنا خصك تشوف الوليد ديالك اول حاجه على حساب السن ديالو واش كيقرا مزيان. يعني ملي كنقول كيقرا مزيان يعني كيقرا بلا ما يقلب الحروف، واش مثلا ملي كيقرا واحد النص واش ما كيقراش لك مثلا سطر قبل من سطر، واش كيكون يعني عنده واحد لا فلويديتي في القراءه ديالو. هذه اولا. الحاجه الثانيه هو الوليد ديالك في الكتابه ديالو، دابا عنده 12 عام يعني خصو كيكون كيكتب بلا حتى شي مشكل. الكتابه ديالو واش كيكتب بلا مشكل، ولا واش ملي كيمشي للقسم مثلا كيرفض انه يكتب، اولا في الاول كيكتب كبير مثلا وكيكتب من بعد صغير وكيقول لك ان اليد ديالو تاعيه. هنا يقدر كنقول يقدر يكون الوليد عنده واحد اضطراب اللي هو حركي ما تيبانش ولكن كيبان غير في الكتابه، يعني الكتابه ديال الطفل ديالك كتكون معكله، وهذا الشيء كيعطي مشاكل ديال التركيز. الحاجه الاخرى هما ايضا الوليدات اللي تيكونوا كنسميوهم حنا سوردوي، يعني عندهم واحد الذكاء اكثر من السن ديالهم. هاد الوليدات هادو كيكونوا تبارك الله كيفهموا بسرعه، كيحفظوا بسرعه، الذكاء ديالهم يعني فائق وتيكون باين، ولكن ملي كيمشيو للقسم هاد الاطفال هادو ما كيقدروش يركزوا. وهنا يعني كيكون واحد الاباء ما كيفهموش، لان لا هما ولا الاساتذه كيقول كيفاش ان الوليد تبارك الله كيفهم وكيفهم كاع بزاف وكيجي حتى للقسم وكيسهى. ربما الا كان الطفل سوردوي كيكون عنده هاد لو فونكسيونمون، يعني كيكون قوه الذكاء ديالو كيكون ما كيقدرش يركز على حاجه وحده. المهم هذا الدور ديال البسيكولوج يقدر يدير له دي تيست ويقول لك واش الوليد افيكتيفمون الذكاء ديالو عادي ولا واش عنده واحد الذكاء اللي اكثر من السن ديالو. والنقطه الاخيره هي الوليدات اللي كيكون عندهم الحركيه المفرطه، TDAH يعني trouble déficitaire de l'attention avec ou sans hyperactivité. هاد الحركيه المفرطه، وكنظن بعد حيت كاين بزاف الاسئله غنرجعوا نهضروا عليها، كتخلي ان الطفل كيكون حركي بزاف، كيقدر يكون كيتحرك بزاف، ولكن في نفس الوقت عنده مشاكل ديال التركيز، ومادام ما كيركزش مزيان في القسم. هادشي شنو كيعني؟ يعني انا ملي كيجي يحفظ الولد كينسى، لان شنو هو الحفظ؟ الحفظ هو اولا التركيز، ثم ثانيا يعني لا ميموار. دونك لا ميموار، وهنا عاوتاني غنقول لك واحد النقطه،
اللي خصك ترد لها البال بزاف هي الوليد ديالك بعدا واش كياكل مزيان، واش عنده واحد الغذاء متوازن، وثانيا واش الوليد ديالك واش في الليل واش كينعس بكري ولا واش كيبقى معطل بزاف، واش يعني ما كيبينش دي سيمبتوم ديال الاكتئاب، واش ما كيبكيش، واش ما مقلقش، يعني واش المشكله ديالو كاينه غير في المدرسه ولا المشكله ديالو كاينه في المدرسه وفي الدار. فوالا. السؤال الثاني. شكرا مدام عالمي. كاينه السيده زينب كتشكرك على الانترفونسيون ديالك وكتقول لك عندها ان بيبي دو 5 موا كينعس معاها في الليل ديالو، ولكن نو لا شامبر ديال لي بارون هي الزوج ديالها فوقاش اكيلاج يمكن خصها تحطو في بيسو بوحدو. داكور. البيبي عنده 5 موا. 5 موا. واخا شكون لا ماما الاسم ديالها؟ زينب. واخا الوغ زينب عندها ان بتي غارسون ديال 5 شهور اللي كيبات معاهم في لا شامبر ديال لي بارون. الوغ هنا هاد السؤال غادي نجاوبوا عليه بزاف ديال لي بوين. علاش؟ هو جلوبالمون حنا ما كننصحوش الاباء باش الطفل ينام في الغرفه ديال الاباء، خصوصا الا كان الاب ما كاينش او الام ما كايناش. يعني مثلا في الحالات اللي تيكون طلاق، في الحالات اللي تيكون الاب والام فروقين، او مثلا الاب مثلا كيشتغل في شي بلاد حتى اخرى وما كيكونش في الدار، هذه بعدا كنصحوا ان الطفل ما خصوش ينعس في الغرفه ديال الاباء. علاش؟ لان الطفل في اللاوعي ديالو، يعني ماشي في شي حاجه اللي هو ما فريمون يعني بروفونديمون شنو كيحسب له راسو انه هو بحال كياخذ المكانه ديال الاب او المكانه ديال الام، وهنا يقدروا يكونوا عنده اضطرابات فاش يكبر. الوغ هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه، الا كان هذا الوليد ديالك عنده 5 شهور والدار مثلا ما عندوش خوتو ولا ما كاينش شي واحد اخر في الدار، ماشي مشكل الا بقى معكم في البيت تقريبا عام، ولكن في البيت ماشي في الفراش. يعني الا كان عنده الفراش ديالو ماشي مشكل، ولكن منين ان شاء الله يوصل العام تحاولوا ديروه في الغرفه ديالو. واحد النقطه مهمه هو ان الوليدات راه عادي ان كيكون عندهم تخوف، الدراري كيكونوا كيخافوا حتى 12 عام، راه الوليدات كيخافوا من الظلام، كيخافوا اشنو يقدر يوقع لهم. اذا حتى الا درتوه في البيت ديالو ماشي نديرو في البيت ديالو ونسد عليه باب الساروت وندير ليه الظلام وما نخليش يعني ما نخليش ليه واحد لونفيرونمون ديالو اللي غيحس فيه في الراحه. تحاول الا درتيه في البيت ديالو اما يكون مع خوه ولا مع اختو الا عنده زينب. الا الوليد ديالك باقي بوحدو، باقي ما كاين حتى شي خوه ولا اختو، ودرتيه في البيت ديالو، غادي تشري له واحد لا بتيت لامبادير، يعني بوله ديال الضو تكون صغيره تحطها في الارض وتخلي الضو شاعل، والضوء ايضا اللي كيدي الطواليت او اللي كيقرب الكولوار اللي كيدي البيت ديالك زين حتى هو خليه شاعل، يعني باش يكون الطفل واخا هو ناعس كيعرف ان راني لا تخلعت او لا حلمت راه نقدر نمشي للبيت ديال بابا وديال ماما، يعني كتكون واحد لوفيرتور. فوالا. كيدور معها في الدار ولات القضيه دي شويه صعيبه لانه ما بقاتش كتقدر دير شغل ديال الدار لا شغل على برا. شنو يمكنها كيفاش يمكنها تتصرف معاه باش يبعد لنا واحد شويه؟ داكور. كيفاش يدير الوليد باش يبعد؟ انا عنده 13 شهر. داكور، انا غادي نجاوبك ولكن بالمقلوب. هو كيفاش الا بغيتي يبعد منك خصو يقرب منك. غنفسر لك بطريقه اخرى. الوليدات اللي كيكونوا لاصقين بزاف في الاباء ديالهم ماشي كاملين ولكن الاكثريه ديالهم، علاش لاصقين؟ لان كتكون عندهم واحد التخوف، واحد لونغواس دابوندون، يعني في العقل ديالهم كيحسب لهم بان راه الا بعدت على ماما وإلا بعدت على بابا راه غادي يمشيو وغادي يسمحوا فيا. هذه كتسمى لونكسيتي دابوندون اللي هي طبيعيه عند الوليدات كاملين. غير الاطفال اللي كيكونوا مثلا في الشهور الاولى ما شبعوش من الام ديالهم، هادشي ما كيعنيش ان لا ماما ما كايناش ولا ان الام ما مزياناش ولا ما كديرش الدور ديالها، ولكن كل طفل كيفاش كيحس. الطفل الا كان كيحس ان راه ناقص كينقص من الحنان او لا كيحس ان ماما راه هي كاينه هي ما كايناش وكيتخلع، هنا الطفل يقدر جوستومون تكون عنده واحد الجواب كونترير معكس. اش كيدير؟ كيولي غير لاصق. علاش لاصق؟ لان كيخاف ان ماما تمشي وتخليه. اذا هنا النصيحه الاولى هو حاول انك تجاوب مع الوليد ديالك، يعني دوز معاه واحد نص ساعه ولا ساعه في النهار معاه. ملي كنقول معاه صافي با دير كيدور معاك، ولكن جلس معاه في واحد البلاصه، هضر معاه، ما تقولش راه باقي صغيره ما كيفهمش، راه كيفهم. هضر معاه، حاول ان تشرح له، قول لها ودي راه ما نمشيش، راه ما غنخليكش، راه كنبغيوك، راه عزيز علينا. يعني هضر معاه بحال كتهضر مع شي واحد كبير باش يحس بالراحه. حاول ان هذا الوليد جرو لعندك، عنقو، بوسو، يعني
ما تقولش راه كبر، حاول تعطيه الحنان بزاف، وحاول انك تشرح له ان يعني راه ما غاديش تمشي وراه ما غاديش تسمحوا فيه. اوكي شكرا. عندنا سؤال ديال السيده جواهر كتقول لكم مثلا عنده 14 شهر وباقي ما كيتمشاش بوحدو الا اذا قلت شي حاجه، واش خصها تقلق ولا شي حاجه طبيعيه ولا شنو كيفاش خصها تصرف؟ هنا غادي نطلبوا منها تعطينا معلومه اكثر، يعني لان واش غير تعطل في المشي، والهضره ديالو اولا واش بدا كيقول شي كلمه بحال بابا ماما ولا والو، السنينات واش بداو ولا ما بداوش، يعني تهضر لينا شويه اكثر على التطور ديالو باش نقدر نجاوبوا. لان الا كان المشكله غير في المشي وداكشي الاخر تطور عنده مزيان غادي نقول لها ما تخلاش ماشي مشكل، ولكن الا كان هذا الشيء كيقيس يعني لي كومبيتونس الاخرين تشرح لنا اكثر باش نقدروا نجاوبوها. دكتور عندي كيسون من السيده رافع كتقول لك عافاك ان بيبي دو 11 موا، واش اذا شاف ماماه وباباه كيتخاصموا بعد ياسمهم وشاف ماماه كتبكي واش هادشي يمكن يأثر فيه نفسيا؟ وحتى اذا كانت ماماه ملي كانت حبلة به كانت دايما كتبكي، واش هادشي يمكن يكون شي اثر نفسي على وليدها؟ غنجاوبك غنقول لك يقدر يكون يقدر ما يكونش. يعني بون اولا ما خصش يكون عندك تخوف، لان ماشي كاع الوليدات يعني كيكون عنده كيتاثروا نفسيا، ولكن غنقول لك في الحقيقه الاغلبيه. غنبداو من الفتره ديال الحمل. الفتره ديال الحمل هي واحد الفتره مهمه بزاف اللي كننصحوا حنا الامهات ان يحاولوا، انا عارفه هادشي ماشي سهل، ولكن يحاولوا ان يكونوا مرتاحين نفسيا، يحاولوا ما يتعصبوش، يحاولوا ما يكونوش يغوتوا بزاف. وهنا كنهضروا حتى على الازواج، يعني داك الجو العائلي خاصو يكون مهدم. في حاله ما كانوا مشاكل بزاف الله يكون في العوان وكان صداع وكان مشاكل، اللي نقدروا ننصحوا الامهات هو على الاقل في داك الفتره ما بعد الولاده، يعني في داك الشهور الاولى، الا كانت الام كتحس براسها عيانه، كتحس براسها مقلقه، كتحس براسها يعني النفسيه ديالها مضطربه ما عندهاش الخاطر، وكاين الصداع في الدار وكاين الدباس، تحاول ان تشوف يعني الام ديالها مثلا جده ولا الخاله، يعني شي واحد اللي مقرب لذاك التربيه واللي يعاونها في داك الطفل، حيت هادشي مهم بزاف. الوغ الا كان الطفل سمع المشاكل، الطفل شنو كيدير عنده في السيرفو ديالنا، يعني في الدماغ ديالنا عندنا واحد الخلايا اللي هي بحال المرآة، كيتسموا لي نورون ميغوار، بحال المرايه. الطفل كيفاش كيتعلم؟ الطفل كيتعلم انطلاقا من الهضره، داكشي يعني كيفاش اشنو كنقولوا لوليداتنا واشنو كيفهموا، ولكن واحد القضيه اخرى شنو هي؟ اشنو كيشوف. يعني الطفل بحال غنقول لك كيسجل، حاول باش تفهمني، حاول تخيل بحال الطفل ديالك عنده واحد المرايه في الدماغ ديالو، كيشوف شي حوايج كيسجلهم، ومن بعد كيدوز واحد المرحله اخرى اللي هي لا ريبرودكسيون، بحال كيعاود، يعني كيشوف وكيعاود. دونك الطفل اللي كيكون عايش كيشوف باباه وماماه كيدابزوا، كاين الصداع، كاين الغوات، يقدر من يبدا يكبر شويه اما يسد على راسو، دونك يكون مقلق، باغي غير يبكي، ما بغي يهضر مع حتى شي واحد، اولا يقدر يفكر ان هذيك الحاله راه هي اللي طبيعيه، يعني اللي عادي هو الدباز. وشنو كيدير هذا الوليد اللي كيكون كيفهم ان يعني داك لي ديسبوت والصداع ديال والديه راه طبيعي، كيكون حتى هو كيعاود نفس الموديل، يعني كيمشي للمدرسه كيدابز مع الوليدات، واخا يلاه عنده عامين ولا 3 سنين، كيجيو عنده صحابو ولا ولاد الجيران كيدابز معاهم. حيت ما نساوش، وهنا كنطلب من الامهات ان يسمعوني مزيان ويسجلوا هذه الجمله هذه، راه حنا كاباء وحنا كامهات راه حنا دي موديل، يعني حنا الوليدات كيديروا داكشي اللي كيشوفوا باباهم وماماهم كيديروا. يعني الا كان مثلا عندك وليد وديما كيشوف الصداع، او لا ولد كيشوف مثلا ديما باه كيغوت، راه بالنسبه ليه لو موديل ايدونتيفيكاتوار او الاب اللي خاصني نشبه ليه او الراجل اللي خاصني نشبه ليه هو هذاك اللي كيغوت. الا كانت عاوتاني الام، باش ما نظلموش الاباء، نبقاو نهضروا على لي بابا، نهضروا على الامهات تا هما. الا كان واحد البنيته مثلا كتشوف الام ديالها ديما معصبه، ديما كتغوت، ديما كتهرس، ديما كتخبط، بالنسبه ليها راه هذاك الشيء هو اللي طبيعي. وهنا غنثير الالتفاته ديالكم عافاك واحد النقطه اللي دايوغ جات في الاسئله بزاف، هو ان شي مره الوليدات كنقولوا لهم يديروا واحد الحاجه وهما كيديروا العكس. الوغ خصنا نفهموا هنا باش كنرجعوا لهذا السؤال، هو ان الطفل راه ما كيديرش غير داكشي اللي كنقول ليه، كيدير داكشي اللي كيشوف، كيدير داكشي اللي كيتعلم من باباه وماماه، ثم كيدير داكشي اللي هو فهم انه هو خصو يديرو. غادي نعطيكم مثال. الا كان مثلا الطفل كنقولوا ليه ما خاصكش تغوت
اولا ما خاصكش تضرب، اولا ما خاصكش تعض، اولا ما خاصكش تهرس. هو ملي كيدخل للدار كيشوف بابا وماما كيدابزوا وكيشوف الغوات بزاف، راه بطبيعه الحال التربيه ديالو ما غتكونش متوازنه، وما غاديش يقدر واخا يبغي ما غاديش يقدر ان يلبي داك التربيه اللي كيسمع. لان كاين السمع بحال اللي قلت لكم قبيله، كاين اشنو الطفل كيسمع، ولكن كاين ايضا اشنو كيفهم واشنو كيشوف. نقدروا ناخذوا السؤال الاخر. عندي سؤال ديال السيده مريم، قالت السلام وليداتها حتى كيوصلوا 7 سنين عاد كيبداو يتبولوا في الليل، واحد دابا عنده 10 سنين والاخر عنده 8 سنين. هادشي ماشي يمكن يكون جاي، كيفاش يمكن لها تعالجوا؟ الوغ حتى كيديروا 7 سنين عاد كيديروا 7 سنين وجوج ديال الوليدات. داكوغ. الوغ هنا كتكلم لينا على الوليدات اللي كيبولوا، يعني ملي كينعسوا في الليل كيبولوا في الفراش ديالهم، وهذه المشكله كتسمى لي نوريزي. الوغ شنو المشكله ديال البول؟ اشنا هي؟ كاين فيها بزاف ديال الحالات. كاين الوليدات اللي كيبولوا في فراشهم، علاش؟ لان كيكون عندهم تخوفات، يعني اطفال كيكونوا مثلا كيخافوا بزاف، كيسمعوا الصداع اولا الغوات، كيترباو في واحد الجو ديال الرعب. هذا الطفل اللي كان كيخاف بزاف راه غيقدر يكون كيبول. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي كيكون واحد العامل وراثي، وكنظن هذا هو الحاله ديال هاد الام هذه. المهم حنا ما عندناش جميع المعلومات. هما كتكون شي مره بعض العائلات عندهم واحد لا فراجيليتي عائليه. صافي ان كتلقى العائله كامله مثلا ما كيكون عندهم واحد التوقف من التبول حتى كيوصلوا مثلا ل 13 14 عام. هنا اللي غنقول للام هو ان تحاول تسول من جهه العائله ديالها، ديال الام ديالها والاب ديالها، وايضا العائله ديال الزوج ديالها، واش كاين عندهم هذه المشكله ديال التبول. حيت الا كان هذا هو المشكل خاصها تشوف البيدياتر ديال الوليدات ديالها. راه كاين يعني كاين تريتمون كيداوى هذه المشكله هذه بلا مشكل. ولكن الا كان البيدياتر مشات عنده وقال لها راه الوليدات ديالك من الناحيه العضويه ما عندهم حتى مشكل، يعني كلشي عندهم الحمد لله مزيان، ولكن الاطفال كيبولوا، هنا تحاول تشوف الوليدات ديالها واش ما كاينش عندهم تخوفات، واش ما كاينش الغوات، واش ما كيخافوش من المدرسه، واش ما كيخافوش من شي استاذ، واش ما كيخافوش يجيبوا شي نقطه، واش يعني تحاول تشوف الجو النفسي اللي كابرين فيه هاد الوليدات هادو. شكرا. عندي سؤال اخر. عندي السيده كتسول سؤال بزاف المرات. كاين عندها جوج وليدات، واحد عنده 4 سنين والاخر عنده عامين كيدابزوا لها بزاف. واش هذه حاجه طبيعيه ولا كيدابزوا لها راهم بزاف؟ واش هذه حاجه طبيعيه ولا كاين لك سن ماشي مزيان؟ الوغ وليدات ديال 4 سنين وديال عامين كيدابزوا بزاف، واش طبيعي ولا ماشي طبيعي؟ عادي ان جميع الوليدات يا 4 سنين يا 6 سنين يا 10 سنين ان يكونوا كيدابزوا بيناتهم. علاش الاطفال كيدابزوا بيناتهم؟ الخوت علاش كيدابزوا بيناتهم؟ كيدابزوا بيناتهم لان اولا كيبداو يكبروا، وملي كيبداو يكبروا كيبغيو ان يبينوا ان عندهم الشخصيه ديالهم. الوغ هنا الام تكلمات لنا على واحد السن اللي هو عامين و4 سنين. الوغ هاد السن ديال عامين شنو خصنا نعرفوا عليه؟ عامين هو السن اللي الطفل كيبدا يتمشى. الطفل نورمالمون كيبدا يحيد الحفاضات لي كوش، كيبدا يقدر حيت كيتمشى ولا نقي كيقدر الا بغى شي حاجه يمشي يجبدها مثلا لي جوي، وكيقدر سورتو انه يعبر على داكشي اللي بغا، يعني يقول لك مثلا بغيت هادي وهادي وهادي. الوغ هنا هاد السن ديال العامين فيه واحد الخصوصيه، هو ان الطفل كيبدا يقول نو، لا، اجي تغسل، لا، اجي تاكل، لا. دونك هذه كتكون من عامين حتى تقريبا 4 سنين. هنا هاد الوليدات هادو اللي كيقولوا لا، خاصنا نحاولوا ان نحترموا يعني هاد السن هذا، حيت عارفين ان راه ماشي كيقول لا غير عكس فينا، ولكن كيقول لا حيت راه زعما بغى يبين لينا راه حتى هو عنده الشخصيه ديالو، حتى هو كيعرف شنو هي لا. ولكن هادشي ما كيعنيش اننا ما نديروش ليه حدود، واننا نخليوه يقول كاع داكشي اللي بغا ويدير كاع داكشي اللي بغا. اذا هنا عندنا الوليد الاول عنده عامين، الوليد ديالها الاول عنده عامين، كيدابز مع خوه لان باغي يبين الشخصيه ديالو. وفي نفس الوقت عندنا الاخ ديالو اللي عنده 4 سنين. 4 سنين يعني هنا في واحد المرحله ديال النمو اللي هي بين كنسميوها حنا سونسيري موتريس اي اوبيراتوار، يعني ان الطفل هنا كيفاش كيتعلم وكيفاش الذكاء ديالو كيتربى بجوج حوايج. اولا بالتجارب
دونك كنجرب شي حاجه وكنشوف واش صدقات ولا ما صدقاتش، وهنا هاد صدقات وما صدقاتش وهاد التجربه داخل فيها حتى داخل فيها الدباز مع الخوت. يعني غادي مثلا غنضرب خويا وغادي نشوف رده الفعل ديالو، غنجر ليه شعرو وغنشوف اش غيدير، غندابز مع بابا ماما وغنشوف، غادي نعاير وغادي نشوف شنو يعني لونطوراج ديالي كيفاش غادي يكون رده الفعل ديالو. اذا هنا جوج ديال الوليدات فواحد لاج شويه صعيب، اولا لان مقاربين، دونك كاينه واحد لا ريفاليتي، كاينه واحد الغيره اللي هي طبيعيه، لان كل واحد في وليداتك باغي يبين لك والزوج ديالك راه انا الوليد اللي مزيان، راه انا اللي ظريف، راه انا اللي خاصك تبقى معايا. هذه اولا. ثانيا الوليدات ديالك في واحد السن اللي باغيين يبينوا الشخصيه ديالهم، وباغيين يبينوا ان حتى هما يقدروا يقولوا ويقولوا لا. والحاجه الثالثه هي ان الطفل بحال قلت لك باش ينمي الذكاء ديالو كينميه التجارب اللي كدوز في اللعب. ولا لاحظتي ان الوليدات راهم كيدابزوش زعما في اي وقت، راه كيدابزوا في الوقت اللي كيكونوا كيلعبوا بيناتهم. اذا هذا الشيء داخل في الذكاء ديالهم اللي جالس كيكبر. اذا ما تخلعش، ولكن النصيحه اللي غنقدر نعطيك هو انك يعني يكون دي ليميت. يعني بغيتيو دابزوا بيناتكم ماشي مشكل، ولكن ممنوع ان واحد يعاير الاخر، وممنوع ان واحد يضرب الاخر. يعني خص يكون قوانين، ما نقولوش راه ولدي لا باقي عنده عامين راه ما كيفهمش. الوليد حتى ديال 8 شهور الا هضرتي معاه راه كيفهمك. اذا هضر مع الوليد ديالك، شرح له، قول له ضرب لا، الغوات لا. ونرجعوا داكشي اللي قلنا قبيله، ما يمكنش نتوما مثلا تكونوا كضربوا ولا كضربوا بيناتكم والوليد ديالك تقول له ما تضربش. السؤال الاخر. شكرا. عندنا واحد السؤال من سيده كريمه كتقول كيفاش يمكن لها تتعامل مع ابنها اذا دار شي تصرف قبيح؟ واش تغوت عليه؟ عنده 13 ans، واش تغوت عليه ولا تخاف عليه ولا وفوقاش يمكن الناس باش تفسروا بان سا سي بيان اي سا سي با بيان؟ فوقاش غادي يبدا يفهم باش تفسروا بان هذه مزيانه وهذه ما مزيانش؟ دابا ما كيفهمش، واش خصها تغوت عليه ولا تخليه يدير اللي بغا؟ واخ كريمه الوليد ديالك عنده 13 و 13 شهر، راه كيفهم كلشي، واخا ما كيبانكش كيفهم، راه كيفهم. بطبيعه الحال ما غيفهمش شي حاجه اللي معقده، ما غاديش نعطيوه درس ديال الرياضيات ونقولوا ما كيفهمش، ولكن الهضره راه كيفهمها ديال الاباء. اذا نمشيو من هذه النقطه الاولى، هو ان الوليد ديالك راه كيفهمك، ما تعاودش تقول راه ما كيفهمش، راه كيفهم كلشي. السؤال ديال هاد لا ماما هي يعني اكيلاج خاصني نبدا القباحه ديالو كيفاش غادي ندير معاه، واش تيكبر ولا دابا التربيه. وهنا كنشكرك على هذا السؤال، لان كنظن كيجاوب على الاسئله ديال بزاف ديال الامهات. هو السن ديال التربيه والسن ديال الحدود، وفوقاش الوليد كيفهم وفوقاش ما كيفهمش. الوليدات كيفهموا ملي كنكونوا كنهضروا معاهم. يعني الوليد ديالك الا وصل لعام و3 شهور و4 شهور بدا كيقول بابا ماما اجي، كينعت في صبعانو، كيضحك معاك، هنا صافي ان الولد كيفهم. وهنا من هذا السن خاص تكون تربيه، ماشي تيكبر تيدير 4 سنين 5 سنين ويولف الفشوش ويولف كل شيء. عاد انت تبدا دير مع التربيه. دونك التربيه كتبدا في هذا السن هذا. تساؤل ديال السيده وي كتقول لك الله يخليك ولدها كيتعصب بزاف. مالوغمون سيده ما عطاتناش العمر ديال ولدها، كيتعصب بزاف وتيبقى يغوت وتيتقلق دغيا اللي بغاها خصو يدير هذيك الساعه. كيفاش يمكن لنا نتعامل معاه؟ ولكن ما عطاتناش العمر ديال السن ديال الولد ديالها، اذا يمكن تعطينا السن اللي يكون غادي نحاولوا نجاوبوا. وعافاك نطلبوا من الامهات حيت كيجيونا بزاف ديال التساؤلات وما فيهمش السن. الجواب ديال العامين ماشي هو ديال 19 عام، والطفل ماشي هو المراهق. حاولوا عافاك في الاسئله ديالكم تعطيونا بزاف ديال المعلومات وتعطيونا السن ديال الطفل، واش عنده خوتو واش ما عندوش خوتو، واش الاباء واش مجوجين واش مطلقين واش مفروقين، باش واحد الجواب يكون شامل. الوغ هذا الوليد هذا اللي عصبي بزاف، غادي نجاوبوا جلوبالمون. العصبيه شنو هي؟ العصبيه لا نيفرو سي ان سيمبتوم. شنو هي سي ان سيمبتوم؟ يعني العصبيه هو بحال واحد الرساله، بحال واحد لو ميساج اللي الطفل كيحاول ان يبلغ به شي حاجه للاباء ديالو. الوليد معصب ما كيديرهاش بالعاني، اولا بنيته معصبه راه ما كديرهاش بالعاني. معصبه علاش؟ حيت داخليا في النفسيه ديالها كاينه شي حاجه اللي مقلقه. حتى شي طفل ما كيتزاد مكرش الام ديالو معصب الا كانت الام حتى هي عندها انهيار عصبي، اولا الا كانت الام حتى هي معصبه بزاف. هنا يقدر يكون الطفل ديالك عصبي، وفي هذه الحاله هذه غنجاوبك ان اللي خاصك دير، خاصك اولا انت يعني تشوف شي واحد اللي يعاونك نفسانيا باش تجاوز المشاكل ديالك وتولي انت مهدنه.
ومن بعد عاد نشوفوا الطفل ديالك. وفي غالب الاحيان راه الا تهدنتي راه الوليد ديالك غيتهدد. راه الطفل داير بحال شي ايبونج، هذاك البونجه اللي كنمسحوا بها في الكوزينه، كيستوعب اي حاجه كيمتصها. دونك الا كنتي انت معصبه بزاف، راه الطفل ديالك بلا ما تغوتي عليه، غير من لا ميميك ديالك، غير من عينيك، غير من الضحكه ديالك، غير من الشوفه ديالك، راه الوليد ديالك غادي يحس بك، غادي يمتص داك الحاله العصبيه ديالك، وغادي يكون حتى هو معصب. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه يقدر يكون الوليد ديالك معصب الا كان مثلا كبير شويه وعنده مشاكل، اما مشاكل في الدار اما مشاكل دراسيه. دونك عطينا اكثر ديال المعلومات ونقدروا نجاوبوك ان شاء الله. عندنا السيده مريم عبرني كتقول الطفل ديالها 11 عام وما عندوش رغبه في القرايه، وحتى اذا حاول كيفهم بصعوبه وما كيعقلش بزاف. شنو هو الحل باش تلقى الحل مع القرايه، مع العلم انه عنده امتحان واحد في شهر يناير اللي ماشي؟ عنده 11 عام ياك هذا الوليد؟ واخا طفل عنده 11 عام هي هضرات بزاف على ان كينسى وان ما كيعقلش. هنا بحال اللي شرحت في الاول وغادي نعاود نشرح في اللايف، ان النسيان هو ما كيجيش بوحدو. ما كاين حتى شي طفل كينسى غير حيت بغى ينسى، ولا داك الفكره اللي عندنا الشائعه وهي واحد الفكره اللي غلطه، ان راه كينسى لا راه ما باغيش يقرا، ولا راه ما مسوقش، ولا راه القرايه ما هاماش. هذه واحد الفكره اللي زعما غنقول لكم 99% كتكون غلطه. الطفل الا عنده مشاكل في المدرسه وكينسى او لا ما كيركزش، راه من وراء هذاك النسيان اللي هضرتي لنا عليه دابا راه كاين شي مشكله. اشنو اللي كيخليه كينسى؟ دونك كينسى يا اما الطفل عنده شي غطاء، يعني متاخر في النمو ديالو، متاخر في واش تعطى. نقول لك هنا تساؤل، يعني هذا الوليد ديالك واش ملي بدا يكبر واش ما تعطلش في هضرته، في المشيان ديالو، في الذكاء ديالو؟ هذه اولا. واش كيجيك الطفل ديالك عادي ما كاين حتى شي مشكله، عنده مشكله غير النسيان؟ في هذه الحاله هذه كنصحك انك تشوف متخصص، تشوف الوليد ديالك واش ما كاينش عنده عسر الكتابه والقراءه، واش الوليد ديالك ما عندوش تروبل دو لاتونسيون، يعني واش ما عندوش واحد الاضطراب اللي ما كيقيسش الذكاء ولكن كيقيس غير المشكله ديال التركيز بوحدها. واش الطفل ديالك ما عندوش واحد المشكله نفسيه اللي كيخليه كينسى؟ حيت هو النسيان اما كيكون اضطراب نفسي، مثلا الا كان الوليد ديالك منهار عصبيا مقلق داخليا دار شي حاجه راه غادي ينسى. غير هو هذاك النسيان كيكون واحد النسيان شمولي، راه ما غاديش ينسى. الطفل الا نسى ما غاديش ينسى غير المشاكل اللي كاينين في الدار والمشاكل اللي بين بابا وماما والمشاكل اللي بيني وبين خويا. راه ملي غادي ينسى غادي يدير بحال واحد المساحه وغادي ينسى المشاكل كاملين، وحتى داكشي اللي كيقرا غادي ينساه، لان هذه هي بحال غنقول لك ستا ميكانيزم دو ديفونس. هذه هي الطريقه اللي جبر باش يقدر يتعايش وباش ما يبقاش يتعذب داخليا. اذا النسيان ديال الوليد يقدر يكون نفسي جاي من الوعي ديالو او جاي من اللاوعي ديالو، مش حاجه اللي ضاره داخليا. يقدر يكون الوليد ديالك كينسى حيت عنده اضطراب ديال التعلم، وهنا خصك تشوف شي متخصص اللي يشوف واش الوليد ما عنده حتى شي اضطراب. والحاله الثالثه هي اللي كترجع ايضا بزاف، هي السنوات الاولى ديال الوليد ديالك فين دوزه. باش ناكد نركز بلوتو بين نيت زاد حتى ل3 سنين. الوليد ديالك اش كان كيدير؟ واش كان كيلعب؟ واش كان كيبقى معاك في الدار مثلا، كيدخل معاك، كيخرج مع باباه، كيمشي للسوق، يمشي للمارشي، واش كيشوف الجيران، واش كيلعب مع العائله ديالو؟ ولا واش الوليد ديالك كان كيبقى بزاف ديال الوقت حدا التلفزيون، بزاف ديال الوقت حدا الشاشه، حدا الطابليت، ومن بعد ملي دار 50 60 دخل المدرسه وبداو المشاكل ديال النسيان من الاول. اذا خصك تحاول تشوف المحيط ديالو كامل من اللي تزاد حتى اليوم، شنو اللي عنده مزيان وشنو اللي ما عندوش مزيان، باش تحاول تساعد هذا الوليد هذا. كاين معنا واحد السيده ام السعد كتقول لنا السلام رب العالمين. سلام. بنتها عندها 4 سنين ما كتواصلش مزيان، يلاه كتقول شي كلمات صغار وما كتقدرش تواجد كي سولتيها حتى على سميتها. في المدرسه كتقولها بسبب بانها كتعلمها، ولكن ما تقدرش تجاوب. المشكل اكثر ولا خطر من هذه الاخلاق السخطه، ولات فيها الغيره بزاف وشاده معها واخا. دونك البنيته عندها 4 سنين وهنا قلت ما كتواصلش، هذه الكلمه اللي ما كتهضرش وما كتجوج، ما كتواصلش وما كتهضرش. واخا
هنا غادي نرجعوا لجوج الحوايج. واش هاد البنيته ديالك ملي كتقول ما كتهضرش، واش ما كتهضرش كاع، ولا واش معطله في الهضره ديالها، يعني انك كتهضر ولكن كتقول غير جوج ثلاثه ديال الكلمات، كتقول غير جوج ثلاثه الكلمات. داكور، دونك جوج ثلاثه الكلمات هذا سي ان روتار دو لونغاج اللي هو مهم بزاف. هذا لو روتار دو لونغاج ملي كيجي اما من عامل وراثي، يعني كاين بعض العائلات اللي كيكونوا كيتعطلوا شويه في الهضره. هنا بعدا خصها تحيد هذا الجانب هذا وتشوف واش باباه ماماه يعني لا طونط وهذا العائله واش كيهضروا بكري ولا واش كيتعطلوا شويه. في حاله ما كانوا كيتعطلوا ما تخلاش. الحاله الثانيه هو الا كان ما عندهم حتى شي واحد في العائله يعني تعطل في الهضره وشافت البيدياتر، والبيدياتر كيقول لها ان ما كاينش واحد المشكله عضويه مثلا في الفارنكس ولا لارنكس ولا هاد لا زون كامله او ال اللي تخليها مثلا تعطلت في الهضره، يعني الجانب العضوي ما عندهاش مشكله صحيه. هنا عاد كنوصلوا للجانب النفسي، لان ديما كنحيدوا الجانب العضوي عاد كنوصلوا للجانب النفسي. الجانب النفسي شنو هو؟ شنو اللي غيخلي شنو اللي غادي يخلي واحد البنيته تعطل؟ كاين بليزيور كا. لو كا الاول هو التفاعل. شنو هو التفاعل؟ يعني هاد البنيته هادي ملي تزادت حتى 3 سنين شنو كانت كدير؟ واش هاد البنيته كانت كتبقى معاك؟ واش هاد البنيته حطيتيها بزاف حدا الشاشه؟ حيت الا كانت بنتك كانت كتلعب بزاف في الطابليت، ولا الا كانت البنيته ديالك كانت كتفرج بزاف في التلفزيون، وملي كنقول بزاف هي 3 4 5 ساعات في النهار، راه وخصوصا بعض الاذاعات بلا ما نقولوا الاسم ديالهم اللي فيهم بعض الرسوم متحركه وبعض الاغاني، راه كتلقى الطفل كيكون حدا التلفزيون بزاف، هو راه كيتهدن، راه ما غاديش يصدعك والبنيته ديالك ما تصدعكش، ولكن كتبقى حتى التلفاز كتولف انها كتلقى واحد المعلومات، كتلقى اصوات، كتلقى صور اللي البنيته ديالك باسكو باقيه صغيره اقل من 3 سنين 4 سنين ما غاديش تقدر تحكم، ما كاينش واحد لو فيلتر. اذا كيكسروا عليها لي ستيمولاسيون اي زيكسيتاسيون، البنت ما كتبقاش تعرف شنو هي المعلومه اللي مهمه وشنو هي المعلومه اللي ماشي مهمه. وهنا شنو اللي كيوقع ان الدراري كيتعطلوا في الهضره. علاش؟ لان المخ ديالهم لو سيرفو ديالهم كيولف لا باسيفيتي، كيولف العجز، ما كيولفش ان يخدم. حيت ملي كتكون البنيته ديالك مثلا كتلعب، ملي كتكون البنيته ديالك كتلعب راه كتكون كتنمي الذكاء ديالها، وكتكون كتنمي الحركيه ديالها في اليدين، وكتكون كتنمي اللغه ديالها، وكتكون يعني الذكاء ديالها كامل كيتنمى في التفاعل معك. دونك الا كانت هذه البنيته ديالك كانت دوزات بزاف ديال الوقت بوحديتها ولا بزاف ديال الوقت في التلفزيون، ولا انت نقول التلفزيون كنهضر على لي جو فيديو الطابليت، الوليدات اللي كنعطيوهم دابا التليفونات هما يلاه عندهم عام وعامين، راه يقدر يعطيونا هاد التعطال اللي تعطلات في الهضره. النقطه الاخيره هو جوج ديال الحاجات. هو يقدر يكون هاد التعطل في الهضره سي ان انديس، يعني بحال نقول واحد الطريق اللي كتبين لنا ان ربما البنيته يقدر يكون عندها فاش تكبر عسر الكتابه والقراءه اللي هو ماشي مرض ولكن اضطراب. وهذا الشيء نقدروا نعرفوه زعما انطلاقا من 5 سنين 6 سنين كيبداو يبانوا لي زانديس. النقطه الاخيره واللي هي جواب على هذا السؤال وفي نفس الوقت جواب على بزاف الاسئله اللي جاوا في نفس الموضوع، هو يعني التوحد، لو تروبل اوتيستيك. دونك لو تروبل اوتيستيك اشنا هو واحد هو لو تروبل اوتيستيك هو واحد التروبل اللي ولا دابا كاين بزاف، داكوغ، اللي كيخلي ان الطفل كيتعطل في الهضره. الطفل كتشوف ما كيقدرش يشوف، دابا انت ماما تشوفي في عينيك ولا البنيته ديالك تشوفيها في عينيها ما تقدرش، ما فيكس با لو ريغار، غادي تشوف دائما هكا لاتيرالمون، ما تقدرش الفيكس با. الطفل ما يقدرش مثلا يدير السمع ديالو يقول لك عطيني بغيت هذه اللعبه مثلا ولا بغيت نشرب هذه. دونك كيكون هاد الاطفال عندهم اكثر مشكل هو التواصل الاجتماعي، يعني واخا تضحك معاه يضحك معاك ولا ما يضحكش معاك، يكون جالس بوحديته الطفل ديالك مثلا في واحد البيت ولا البنيته ديالك في واحد البيت، كيدخلوا الناس كيخرجوا، يعني ما كتكونش واحد لاتونسيون. دونك خاصك ترد البال ولا تشوف طبيب ولا المحلل النفساني اللي تبع النساء وتشوف واش ما كاينينش دي سيمبتوم ديال التوحد. فوالا. كاينه السيده مزيان كتسول كتانسيستي قالت لك البنت ديالها 17 شهر زوال ولا يكونش وكلشي كانت امن بالله تجاوب معاها مزيان، ولكن هذه واحد كيلكو جور بدا كيعاود كيدير بيبي في حوايجو. واش شي حاجه هذه طبيعيه ولا يمكن عنده شي مشكل بالاضطراب النفسي؟ لا، هو ما نقدروش نتكلموا على اضطراب نفسي، يعني بالنسبه للطفل اللي يلاه بدا كيقول هذه
مثلا سيمانه ولا 10 ايام. ما نساوش دابا ان كاين البرد بزاف، دونك الوليدات الصغار اللي عندهم اقل من عامين و3 سنين كيقدروا يعني واخا كيكونوا ولاو كومبليتمون بروب وحيدوا الحفاضات وحيدوا زعما لي كوش ما بقاوش كيديرهم، كيقدروا في هاد الايام ديال البرد الا غلب عليهم البرد بزاف ان في الليل كيفزقوا حوايجهم. فوقاش كنبداو نهضروا على الاضطراب النفسي من الطفل كيدير داك 4 سنين مثلا وكيكون باقي كيبول في حوايجو. نقدروا ناخذوا السؤال. اوكي بالنسبه لها انثى كتقول لها عنده عمايل ونص ما عندوش لغه التواصل، ما كيقول لا ماما لا بابا، اذا بغى شي حاجه غير كيغوت وما كيقولش عطيني مع انه ملي كيقلب كيقول ماما وكيقول بعض الكلمات ولكن ما كيستعملوش في لغه الحوار. يمكن الوليد عنده عمايل كيعرف شي كلمات ولكن ما كيعرفش يتواصل بهم، كيقول ما يمكن يقول ماما ويقول بابا ولكن ما كيقولهاش ماما ديرها ليا. ما كيقولش ماما واخا ولكن ملي ما كيتواصلش واش حيت كاين التواصل اللي هو باللغه بالهضره، وكاين التواصل اللي هو بالوجه يعني بالعينين بالضحك. دونك هنا السؤال هاد الوليد واش كيضحك معاك، واش كيتواصل معاك بطريقه اخرى من غير الهضره. غوات ملي كيبغي شي حاجه كيغوت. لا هو الغوات هنا راه عادي. علاش اي طفل كيكون عنده ان روتار دو لونغاج كيكون معطل في الهضره كيتعصب. علاش كيتعصب؟ لان كيبغي شي حاجه وما كيعرفش يعبر على ديك الحاجه، وكيبغي يقول داك يعني كيبغي يقول عطيوني وما كيعرفش كيفاش يدير، وكيحس ان المحيط ديالو ما كيفهموش. وانا كنشوف هاد الوليدات حتى في ليزيكول كاين الطفل كيكون عنده 3 سنين 4 سنين كيمشي للمدرسه كتلقاه كيضرب وكيغوت. علاش؟ لان داك العصبيه ديالو منين جايه من داك لو سونتيمون ان كيحس ان راه حتى شي واحد ما كيفهمني. هنا دونك السؤال ديالك غنقول لك التواصل اولا واش كيتواصل بشي طريقه اخرى من غير اللغه. الا كان ما كيتواصلش ما كيضحكش معاك ما كيشوفش لك في وجهك ما كيتفاعلش معاك ما يضحكش مع باباه ما يعني كيجيك الوليد ما كي كنتيو كي ما كنتيوش اون بليس انا معطل في الهضره ديالو خصك ابسولومون تشوف شي متخصص. الا كان غير متعطل غير في الهضره ماشي في حاجه واحده اخرى عطيه شويه ديال الوقت لان باقي صغير. حاولوا ان تهضروا معاه نتوما بزاف، بعدوا عليه الطابليت بفاصون هادشي ممنوع قبل من 3 سنين، بعدوا عليه الشاشه. حاولوا في الليل تعطيوه واحد ربع ساعه كل نهار اقراو ليه شي قصه غير ربع ساعه في النهار. حاولوا تخرجوه، حاولوا ديوه للاسواق يعني يشوف لي كولور يشوف، حاولوا تخرجوه لبرا ويسمع الناس ويشوف الناس بزاف. الا من هنا 6 شهور ولا 7 شهور بدا اللسان ديالو كيتطلق ما تخلعوش عليه. الا وصل 3 سنين وباقي ما كيهضرش هنا من الاحسن تشوفوا اورتوفونيست. عندي واحد السيده سوسو وليدها عنده شهرين ولحد الان ما كينعسش. اذا ما نعسش حداها ما يمكنناش تحطو في لو لي ديالها، كتحطو شي بلاصه اخرى. اذا هي ماشي ما كينعسش الوليد عنده شهرين. داكور الوليد الا عنده شهرين راه محتاج الام ديالو. الوغ خص تفهم ان الوليد ديالك مني تزاد 3 شهور غادي خصو يبقى حداك. علاش؟ لان الطفل في هذا السن هذا ولا الرضيع في الطفل هذا باقي ما كيفهمش ان هو راه هو بوحديتو وان انت كأم راه بوحدك. الطفل في الاول في الخيال ديالو عند راسو راه هو والام ديالو راه اون سول بيرسون بحال ذات واحده. اذا داكشي علاش التربيه راه كتلاحظ في شهر وشهرين راه غير الام كتبعد كتبدا تغوت لان بحال شي حاجه بحال شي امونك واحد النقص اللي تيكون عند الطفل. اذا اللي غنقول لك هو هذا البيبي عندك باقي صغير باقي محتاج لك حاول تعطيه الوقت ديالو. انا ام رزلان السعيدي كتقول لها عنده 3 سنين و 5 شهور. وي فاش كيشوفها كتضحك مع بابا كيجي كيضربو وكيبقى يبكي. الوليد عنده 3 سنين ياك و 5 شهور. دونك هذه الغيره اللي كتكون عند الوليدات. الغيره فيها جوج الانواع. كاينه الغيره الطبيعيه هي اللي غنتكلموا عليها دابا، وكاينه الغيره اللي كتكون مرضيه باثولوجيك. الغيره الطبيعيه كتكون تقريبا من 3 سنين حتى ل 6 سنين 7 سنين. هنا كنهضروش على الغيره اللي بين الخوت، كنهضروا على الغيره اللي بين الاطفال فاش كيغيروا من والديهم. الوغ هنا علاش؟ لان الوليد
غالبا ما كيكون كيغير من الاب ديالو، والبنيته كتقدر تكون كتغير من الام ديالها، وهاد الغيره هي طبيعيه ماشي غيره يعني ما كتبينش ان راه الطفل عنده مشكله نفسيه. علاش؟ لان الاطفال في هذا السن هذا كيدوزوا واحد المرحله نفسيه اللي هي معروفه، اللي هي مرحله اوديب، الكومبلكس اوديب. دونك هنا الوليدات الصغار باش كيكبروا وباش كينميو الشخصيه ديالهم وباش يعني كيكبروا كراجل او كامراه، كيحتاجوا لواحد الحاجه اللي هي ليدونتيفيكاسيون. شنو هي ليدونتيفيكاسيون؟ يعني انني انا كناخذ بعض الحوايج من الام ديالي ولا من الاب ديالي وكنحاول ان نشبه لهم واحد بحال اون ريسومبلانس، غير هي كتكون غالبا ما كدار بواحد الطريقه غير واعيه. هنا علاش هضرنا على هادشي هذا؟ حيت في داك المرحله ديال لوديب، في السن اللي تكلمتنا عليه الام دابا، الوليد شنو كيدير؟ كيكون كيحاول ان يتقرب من الام ديالو. اذا الاب شنو كيبدا يبان للوليد؟ كيبدا يبان له الاب بحال ريفال، بحال شي واحد اللي ما عنده ما يجي يدير بينه وبين ماما. اذا كيحاول الوليد ملي كيشوف مثلا باباه وماما مشادين من يديهم ولا معانقين ولا كينعسوا فراش واحد، دونك الوليد كيبدا يتعصب وكيبدا يغوت وكيبغي ما كرهش شكون يحيد باباه وياخذ البلاصه ديالو. داكشي علاش قبيله في السؤال كنا قلنا لواحد الام ان ما خاصش الوليدات اللي يكبروا شويه ينعسوا مع باباهم وماماهم في البيت. نفس الشيء راه حتى البنيته ملي كتبدا تكبر كتبدا تغير من يعني من الام ديالها وكتحاول ان تجذب الاب ديالها بحال يعني كيكون لانه هو لو بروميير هوم دون سا في، يعني اول راجل كتحاول ان تثير الانتباه ديالو. دونك كتكون الغيره انفير لا ماما. الوغ هنا النصيحه اللي نقدروا نعطيو لهاد الام هو انك تشرح للبنيته ديالك، يعني يكون بيناتكم واحد التواصل وفسر لها، قول لها هذا مثلا هو باباك ولكن هو راه زوج ديالي، راه راجلي هذا. وتحاول تجبد لها مثلا التصاور اللي عندهم ديال الارث ديالهم ولا كاسيت فيديو ديال الارث ديالهم ولا دي في دي ولا شي حاجه، وتقول لها مثلا انا وباباك فاش تزوجنا وانت ملي غتكبري راه غادي يكون عندك زوج ديالك وغتكون عندك وليدات وغيكون عندي هذا. يعني ما نخليش ان داك الطفل يولي يتحكم في لو كوبل بارونتال ونولي انا مثلا كنتفرق على راجلي غير حيت وليدي ولا حيت البنت ديالي كتغوت. لان هنا كنخليو ان الطفل الشخصيه ديالو كتركب بواحد الطريقه غير متوازنه وما كيبقاش يعرف البلاصه ديال كل واحد. فوالا ناخذ السؤال. عندنا سؤال اخر. هذه السيده رجاء كتسولك واش يمكنها تعطي لوليدها التليفون ولا التابلت باش يلعب بهم اذا عنده 10 سنين؟ الوغ هاجر، السؤال ديالك على الوليد اللي عنده 10 سنين، ولكن انا غنجاوب على الوليدات كاملين باش تكون واحد الاستفاده عامه. غندوب الوليد ديال 10 سنين. 10 سنين نقدر نعطيه لا طابلت، ولكن ملي كنقول لا طابلت عافاك زيد مع التلفزيون والتليفون اللي كتعطيه وداكشي كامل ما يفوتش ساعه في النهار. وغادي نجاوبك عاوتاني على واحد النقطه واحده اخرى. الا كان الوليد ديالك مثلا ما عنده حتى مشكله في جوج ديال لي دومين، يعني في المدرسه كيقرا عادي مزيان. امتى تنقول مزيان ما كنقولش الوليد كيجيب 9. انا بالنسبه لي ولد كيقرا مزيان هو وليد ولا بنيته اللي كيجيب لا موين ديالو، يعني كيجيب المعدل ديالو ما عندوش مشكل. هنا ديجا غتعرف ان الوليد كان عنده واحد النوع ديال الذكاء اللي كيخليه كيعرف كيفاش يدير لا جيستيون، فوقاش نقرا فوقاش ما نقراش، فوقاش نلعب وفوقاش ما نلعبش. هذه نقطه مهمه. الحاجه الثانيه من غير النقط ديال المدرسه هذا هو التواصل الاجتماعي. واش الوليد ديالك من غير لا طابلت واش كيلعب مع دراري اخرين، واش كيخرج للزنقه، واش كيلعب الكره، واش كيلعب مع الجيران، واش كيلعب مع الدراري ديال المدرسه، واش مثلا الا ديتيه للبحر واش كيلعب بالرمله، واش كيقدر او لا. هذا الولد كيعرف غير المدرسه الدار الطابلت. في هذه الحاله هذه ما كنشجعكش ان تعطيه لا طابلت، اولا الا عطيتيها له غتعطيها ليه عفاك غير في السبت والحد يكون سالا لي دوفوار ديالو، ويكون سورتو الولد خرج شويه. هنا كنقولها ونعاود نقولها راه لي طابلت المشكله ماشي في لا طابلت، واخا هي ولات دابا طارحه واحد المشكله عندنا في المغرب لان ولينا كنعطيوها لوليدات صغار بزاف. المشكله كاينه في المده الزمنيه اللي كنعطيو لا طابلت. دونك المنظمه العالميه ديال الصحه النفسيه الدراسات الاخرى اللي داروا شنو تيقولوا ممنوع الطابلات قبل من 3 سنين. يعني الامهات اللي متابعين معنا دابا تبارك الله كثار انا كنشوفهم واللي كيطرحوا الاسئله وكنشكرهم، الا عندكم دي بيبي تربيات قل من 3 سنين ممنوع التلفزيون، ممنوع الطابلات، ممنوع الهواتف الذكيه، المهم كاع داكشي الكترونيك ممنوع.
انا كنعرف ان هذا الشيء صعيب وان هذا الشيء كيتطلب الخاطر وان هذا الشيء كيتطلب، ولكن هذا الشيء ربما غتضيع عامين ولا 3 سنين مع ولدك لان خاصك تعطيه وقت، ولكن غترتاح من بعد، لان الا عطيتيه لي باز ديال لافيكسيون وخدا الوقت ديالو ملي غيكبر شويه ما غاديش تلقاو مشاكل. اذا قبل من 3 سنين تليفون طابلت، الا بين 3 سنين و 6 سنين تقدروا تعطيو لا طابلت للوليدات ديالكم نص ساعه في النهار، 30 دقيقه، يا اما يتفرج وقت الغوتي مثلا، يا اما في العشيه، يا اما في الليل يلعب شويه لا طابلت ديالو نص ساعه. ملي يفوت 6 سنين 7 سنين هنا يقدر نعطيه ساعه في النهار، ولكن ساعه في النهار يعني ساعه كل يوم في الاسبوع، ماشي نعطيه ساعه في النهار ونهار الحد نعطيه من 8 الصباح حتى ل 10 الليل، هذه راه ما بقاتش ساعه في النهار، راه ولينا في 20 ساعه. يعني في الاسبوع الطفل اللي عنده 10 سنين نحاول ما يفوتش 7 ديال الساعات في النهار. وعافاك حاولوا ما امكن ان تحافظوا على داك العلاقه ديال العائله. حاولوا ان الوليدات ديالكم ديوهم يشوفوا خالهم وعمهم وجدهم وجداتهم، يعني راه ما كاينش غير الدار ولا الانترنت ولا الطابلت. اولا العائله، حيت هذاك الشيء كينمي عند الطفل ديالك واحد النوع ديال الذكاء اللي هو مهم بزاف، اللي هو تسمى لانتيليجونس سوسيال. داكوغ، شنو هي لانتيليجونس سوسيال؟ هو الذكاء الاجتماعي. وهذا الذكاء الاجتماعي فوقاش كيتربى من زياده حتى 5 سنين، بيان سور من بعد كيبقى، ولكن كيصعب. علاش من زياده حتى 5 سنين؟ حيت من زياده حتى 5 سنين الطفل فاش كيتزاد كتكون عنده واحد لا بلاستيسيتي سيريبرال. شنو هي بلاستيسيتي سيريبرال؟ نشرحها لكم بحال الباطامو ديال ديك العجينه اللي كيلعبوا بها الوليدات الصغار. لو سيرفو، المخ ديالنا كيكون ديال الوليدات بحال هكا لي 5 بروميير اني، صافي دير باقي نقدروا نلعبوا بهذاك المخ، باقي نقدروا ننميوه، باقي نقدروا ننميو الذكاء ديالو والقدرات ديالو. صافي دير الطفل ملي كيكون كيتعلم، كيمشي عند العائله ديالو، كيمشي عند جداتو، كيمشي عند الجيران، كينمي الذكاء ديالو الاجتماعي. كيعرف الا مثلا ضحك لشي واحد في الجو راه غيضحك ليا في وجهي، الا غوبش شي واحد في الجو راه غيغوبش ليا في وجهي، الا عايز واحد الدري راه هو غيعاين. كيتعلم شي حوايج اللي ما كاينينش في الطابلات، وهادشي ما كاينش في التلفزيون، خصوصا في الرسوم المتحركه. يعني ماشي هكا باش الطفل غادي ينمي هاد الانتيليجونس هادي. دونك حاول عافاك بالنسبه لهاد الوليد اللي عنده 10 سنين، حاول ان ما تفوتلوش عافاك ساعه في النهار، ويكونوا عنده دي انتراكسيون اكسترن، ماشي غير الدار ولا طابلت. ناخذ الاسئله. هنايا مثلا وليدها عنده 9 سنين وكيتسلسل، دابا ولا عنده مشكل كبير لانه متعقد لها وما بقاش كيبغي يهضر مع الناس ولا يهضر في المدرسه. شنو يمكن ندير وفين يمكن ندير؟ الوغ الوليد عنده 9 سنين كيتمتم، هنا نصيحه ديريكتومون خصك تمشي عند المتخصص ديال الترويض ديال النطق اللي هو لوغتوفونيست. علاش؟ دابا الوليد الا كان البيغي يعني كيتمتم، كاينين برينسيبالمون جوج ديال الحالات. الحاله الاولى كيقدر الطفل يكون عنده مشكله في لاسفير اويغال ديالو، شي مشكله مثلا في اللسان ديالو ولا في الحلق ديالو اولا في الحركيه ديالو اللي كتخليه ان كيهضر شويه واحد شويه كيتبلوكا. دونك خصنا بعدا لوغتوفونيست يشوفها الطبيب اولا الويغال ويقول لنا ان راه ما كاينش مشكل. الجانب النفسي اللي كنتكلموا عليه اليوم هو كاين وليدات يقدر يكون مثلا الوليد ديالك كيتمتم، علاش؟ لان كيخاف. وغنقول لك غالب الاحيان زعما لا ماجوريتي ديال الاطفال اللي كنشوفوا اللي كيجيو عندنا العيادات وكيكونوا كيتمتموا، من بعد ما كنحيدوا الجانب العضوي اللي يعني كيشوفوا البيدياتر وكيشوفوا الاورثوفونيست، اشنو كنجبروا؟ كنجبروا ان الطفل كيخاف، يا اما كيخاف من باباه، يا اما كيخاف من ماماه، يا اما كيخاف من المدرسه. وهنا خصك تشوف عافاك واش الوليد ديالك كيتمتم غير في الدار ولا كيتمتم في الدار وفي المدرسه، ولا واش عنده الباغيمون غير في المدرسه بوحديتها. لان الا كان الطفل ديالك كيتمتم غير في المدرسه راه ربما كيخاف من شي حاجه، مثلا الاستاذ ولا النقاط، ولا يقدر تكون عنده انفوبي سوسيال. يقدروا يكونوا بزاف د المشاكل اللي كيخليو هذا الوليد كيوصل غير للمدرسه وكيتحبس. الا كان الوليد ديالك كيتمتم غير في الدار وما كطرش ليه في ليكول، يعني التخوف ديالو راه كاين من بابا ماما او ولا من الاخ ولا الاخت ديالو. ولا كان جلوبال، هنا خصنا نشوفوا لي دو دومين. وي عندنا السؤال ديال الام الياس كتقول لك عافاك عندها ولدها عنده عامين و 8 شهور، تيقول ماما وبابا وكيقول يلاه نخرجوا، وبزاف تيقول بغيت الطيور والجنه، مي ما كيقول حتى شي حاجه اخرى من غير هاد الكلمات. واش اذا دخلاتو الروض يمكن يطلق ليه لسانو ولا ماشي
خصنا نديرو شي حاجه اخرى. واخا انا اللي كنشكرك بزاف على هذا السؤال. عافاك هاد الاذاعه بلا ما نعاود نقول الاسم ديالها راه تقال وتكتب، حيدوها من الديور ديالكم. يعني راه طرح لنا مشكله في المغرب كامل. علاش؟ حيت هاد الاذاعه بالضبط اللي تكلمت لنا عليها اشنو فيها؟ فيها الاغاني بزاف، فيها لي ديسان انيمي، فيهم الالوان بزاف، هي ان اكسي دو ستيمولاسيون. دونك بحال اللي قلنا قبيله ديجا اش كيدير هاد الطفل حدا التلفزيون هو باقي ما واصلش حتى ل3 سنين. عافاك ممنوع زعما السن مالوغوزمون راه مسا كيصح التلفزيون تاع الطفل هضره ولا تهضر ولا شويه. دونك نحيدو هاد الاذاعه. هاد الاذاعه هادي راه خلات لنا يوميا كنشوفوا حنا كاملين المحللين النفسانيين والاطباء كنشوفوا وليدات تعطلوا باش يهضروا، ما كيعرفوش يشدوا ستيلو لان كيبقاو حالين فمهم حدا هاد الاذاعه هادي، كيكون عندهم تخوفات بزاف، كيحلموا يقدروا في الليل كيديروا دي كوشمار، كيكونوا عندهم دي غيف انغواسون، يعني تخوفات اللي كتكون فريمون داخل واللي كتخليهم يتعطلوا في الهضره، يتعطلوا في الفهم، حيت لا كومبريونسيون مهمه بزاف. ومني كيوصلوا هادو الوليدات للمدرسه كيلقاو مشاكل. اذا العلاج الاول عافاك هو غتعطي لونفون ديالك واحد العام ولا عامين ممنوع التلفزيون تماما. هذا هو العلاج الاول، وكنظن الا قطعتي التلفزيون عام ولا عامين راه ما غاديش يبقى هذه المشكله هذه. شكرا. اعتمادا معنا من السيده نور كتقول السلام عليكم. بغات نسولك عندها وليد ما كيسمعلهاش عنده عامين، شنو ما قالت له كيدير العكس ديال داكشي اللي كتقول، كضربو دابا ولكن حتى مع الضرب ما صلاح معاه والو. شنو يمكن دير معاه باش يبدا يسمع المريض؟ واخا غادي نقول لك شنو اللي كيخلي الطفل ديال عامين ما كيتسمعش لماما، حيت الا عرفنا علاش ما كيتسمعش غادي نعرفوا كيفاش غنديروا معاه. الوغ يقدر الوليد ديالك يكون ما كيتسمعش بزاف ديال الاسباب. السبب الاول هو يكون الوليد ديالك كيحس اولا كيجيب ليه الله ان انت ماما اولا باباه ما كيبغيوش. هنا هذه الحاله هذه الاطفال ملي كيشعروا ان راه بابا ما بغانيش ولا راه ماما ما عندهاش الخاطر معايا، راه ماما معصبه، راه ماما ما كتبغينيش، ما كتحنش عليا، الطفل كيدير واحد الحاجه اللي كتسمى دخول دوبوزيسيون. شنو لوبوزيسيون؟ يعني العكس، بحال اللي كنقولوا عندنا حنا بالدارجه كيولي معكس. غتقول ليه جلس غيقول لك لا، اجي تغدى لا، كلشي لا. وهنا كنقولوا راه الوليد راه داصل. لا، الا كانت هذه الحاله بالضبط العلاج ديالها هو واحد العلاج اللي هو عكسي. شنو هو علاج عكسي؟ هو ان الطفل ديالك يعني بحال انت غدير بسيكولوج ديالو في الدار، اولا غادي خصك يفولو اوبسيرفي، رد بالك معاه واش كيتعكس غير معاك بوحديتك وما كيتصنتش لك، ولا كيدير نفس الشيء حتى مع باباه، او الا كان مثلا كيمشي عند لي غران بارون جدو ولا جداتو حتى معاهم ما كيبغيش. دونك خصك تشوف واش ما كيتصنتش لك غير انت، ولا كان هذه الحاله هذه يعني ان المشكله كاينه في العلاقه العاطفيه اللي عندك بينك وبينه، او لا واش ما كيتسمعش للناس كاملين. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه واللي هي ولينا كنشوفوا بزاف هي ان الاب ما كيديرش هذاك الدور ديالو اللي هو دور ديال السلطه اللي كيتسمى لا فونكسيون باترنيل. الوغ غنشرح اكثر. يعني بعض الاباء بعض لي بابا كيكون الاب راه كاين في الدار وراه كيعطي الوقت للطفل، ولكن التربيه ما كايناش. اكثر من هذا الشيء بعض الاباء اش كيديروا من الطفل مثلا كيدير اون بيتيز ولا كيقول شي كلمه خايبه، كيقول ليه الا ما سكتيش راه غنقولها لماماك. يعني شنو هو ما كيديرش الدور ديالو اولا، وثانيا كيولي يبين داك لامير بحال ان مونستر، يعني هي الخايبه هي القبيحه، يعني كاع داكشي اللي خايب كنولي نلصقوا في الام. هنا بطبيعه الحال الا كان هذه هي الحاله ديال الام اللي سولاتنا، هنا العلاج هو غيدوز من الاب. يعني غادي تحاولي انك تهضري مع باباه، خص باباه ياخذ الدور ديالو اللي هو الدور زعما بيان سور دور عاطفي، دور تربوي، دور بزاف، ولكن حتى الدور ديال السلطه ديال هذه عندك الحق ديرها وهذه ما عندكش الحق ديرها. ماشي كلشي دابا حيت هذه المشكله ولات عندنا دابا في هذه السنوات الاخيره، هو ان بعض الاباء وبعض الامهات، وكنظن ملي كنقرا لي كومونتير ان لي بارون راه متفقين معنا، فهموا علم النفس ولكن شي وحدين فهموه بالمقلوب. شنو هي؟ فهموا الولد ما نغوتش عليه، الا غوت عليه مثلا راه غادي يطلع تروماتيزي، راه غيطلع معقد. لا ما نقوليش ما يديرش
حيت الا انا مثلا قلت ليه ما ديرش داك الحاجه وبابا كيقول ليه لا غير دير داك الحاجه، راه مثلا هذا الوليد ولا هذه البنيه ما غيبقاش كيبغيني، وانا اش بغيت انا بهذا الشيء كاع، انا نربي الطفل ديالي ما بغيتش كراهيه، انا بغيت الولد ديالي يكون كيبغيني، اذا خليه. يعني ما الاب كيدير الدور ديالو، ما الام كدير لا فونكسيون ديالها. دونك الا كانت هذه هي الحاله، تحاول عافاك تهضر مع الزوج ديالك ويحاول ان يسترجع الدور ديالو كأب، محل الوليد باقي صغير باش ملي يكبر شويه يعني ما توحلوش فيه. والنقطه الاخيره هي حتى هي كاين عندنا في المجتمع ديالنا بزاف، هو ان الاباء اللي كيشتغلوا كياخذوا الوليدات ديالهم بالنهار او في الاسبوع وكيخليوهم عند الجد والجده، عندي غون بارون. الوغ بعض لي غون بارون كيكونوا كيفشوا بزاف، يعني الطفل كيتلف، خصوصا اللي عنده قل من 6 سنين ولا 7 سنين، بحال ما كيفهمش، كيتخربق في راسو. لان علاش؟ كيمشي للدار كيلقى النظام، ماما كتقول ليه لا جلس ما ديرش هذه، ما تفعلش الاخرى، هذه عيب، هذه حشومه، هذه. ملي كيمشي للدار عند جدو ولا عند جداتو، يعني الحريه المطلقه، نعس وقت ما بغيتي، مثلا هاد الطبق ما عجبك بغيتيش تاكلو ما تاكلوش كاع، نطيب لك حاجه اخرى، ما بغيتيش تنعس ما تنعس، بغيتي تتفرج حتى الصباح تفرج حتى الصباح، يعني السيبه. هاد الاطفال هادو التربيه ديالهم والشخصيه ديالهم ما كتكونش متوازنه. علاش؟ لان كيتلفوا، لان باقيين صغار بزاف على هذا الشيء. دونك هنا الا كان هذا هو الحاله ديال السؤال ديال لا مامون، تحاول تشوف معاه الا كانت كدير جدو ولا جداتو، تحاول ان تحاول، حيت انا عارف ماشي سهل، يكون واحد التوازن في التربيه اللي كتعطى لهاد الوليد هذا. ناخذ السؤال. عندها السيده نورا، عندها بنت عندها 3 سنين وكتخاف بزاف، حتى لي زونفون صغيورين وصغر منها اذا جا وحده باش يضربوها ما غاديش تدافع على راسها، غادي تبدا تبكي وغادي تمشي عند ماماها تقول لها راه ضربني، كتخاف بلي. الوغ بنيسه عندها 3 سنين وكتخاف، غنقول لك عادي. بالعكس الا ما كانتش كتخاف غنقول لك هنا خصك تخلع، لان كل سن وعنده التخوفات ديالو. الطفل حتى 3 سنين، يعني من الزياده حتى تقريبا 4 سنين، كيكون كيخاف من الظلام، كيكون كيخاف ان يخرج ليه شي واحد في الليل، بزاف ديال الحوايج. عاوتاني الطفل ملي كيبدا يكبر شويه، داك 8 سنين 9 سنين 10 سنين، كيبدا يخاف من لي فونتوم، كيبدا يخاف، تيقول لك لا راه يخرج ليا شي جن، راه غينقز عليا شي واحد في الليل، راه غيخرج ليا شي واحد من تحت الفراش. علاش؟ لان الطفل ملي كيبدا يكبر الخيال ديالو والتخيلات ديالو كيكبروا، ولكن الذكاء ديالو كيكبر، وكيخلي ان هذاك الذكاء ديالو كيخلي انك تخيل شي حوايج، دونك كيخاف. دونك هادو تخوفات عاديين، ولكن هاد التخوفات العاديين عند الوليدات كيتزادوا عليهم تخوفات اللي هما جايين من الوسط الخارجي. كيفاش هو السمع. هاد الطفله هذه واش كاين صداع في الدار؟ لان الا كانت كتسمع الام ديالها كتغوت ولا الاب ديالها كيغوت، راه غتبقى كتخاف بزاف. هذه اولا، دونك حاولوا ما تغوتوش حداها. الحاجه الثانيه، هاد الطفله واش كتشوف تلفزيون، ولا الا كانت كتفرج اشنو كتشوف، يعني واش كاين ان كونترول بارونتال ولا لا. حيت دابا اللي ولينا كنجبروا بزاف عند هاد الاطفال بالضبط ديال 3 سنين، هو ان كيشوفوا برامج في التلفزيون اللي ما مواكبينش مع السن ديالهم. مثلا كيشوفوا واحد الرسوم متحركه، راه ديسان انيمي، ولكن هذوك الرسوم المتحركه ديال اطفال ديال 8 سنين ماشي ديال 3 سنين. دونك ربما فيهم عنف، ربما فيهم صور اللي الطفل باقي ما يقدرش يفهمها، ودي زيماج اللي ما كيستوعبهمش، باقي ما عندوش يعني لا ماتوريتي باش يقدر يحلل هذاك الشيء اللي كيشوف حداه. اذا الطفل كيكون عنده التخوف العادي، وكيتزاد عليه داك التخوف اللي جاي من الوسط الخارجي. واحد النقطه اخرى نزيدوها لهذا السؤال، هو بغيت نسول الام، هو اولا واش انت كتخاف كأم؟ واش كبرتي في واحد الوسط يعني ديال باباك وماماك فاش كنتي صغيره كتسمع عندك؟ لان الا كانت الام حتى هي عندها تخوفات، كاين عندها لونكسيتي، او لا لو بابا الاب حتى هو عنده تخوفات من النوع اللي كيخاف، عندك ياكل هادي راه غادي يطيح، عندك البنت تاكل هادي راه غادي تمرض، عندك هنا راه واخا لونفون عنده 3 سنين، راه الذكاء ديالو كيخلي ان كيسجل المعلومات وكيفهم، ومن بعد كيدير الغيبات. دونك لونفون كيخاف من اي واحد يقرب من الطفل ولا من الطفله، غادي يبدا يغوت. مادام علمنا عندنا بزاف الاسئله كتعاود ديال التركيز، وي بزاف الاسئله غادي ناخذ واحد اكزامبل. كتقول لك عندها وليدها عنده 5 سنين، ما كيركش، ما كيتعلمش مزيان، وحتى ملي كتبغي تعاونو هي في الدار الولد راسو ماشي معاه، كيخمم في حوايج اخرين. هذه عندي عندها وليد عندها 5 سنين، وام عندها وليد عندها 7 سنين، وام واحده اخرى عندها بنيته عندها 10 سنين، كلهم كيعانيو من نفس المشكل ديال التركيز
منين كيجيو يقراو مع ولادهم في الدار الولد مخوف حوايج اخرين. داكوغ. دوك نحاولوا نجاوبوا على المشاكل ديال التركيز. الوغ المشاكل ديال التركيز غادي نمشيو دابا اكثر للنصائح، حيت علاش؟ لان قبيله يعني في الاول ديال اللايف شرحنا منين كيجيو المشاكل ديال التركيز. دونك من بعد الامهات يقدروا يرجعوا لهذا لو لايف ويشوفوه من الاول باش يواكبوا معنا. توجور غادي نحاولوا نشرحوا بعجاله داكشي اللي قلنا قبيله. هو ان التركيز هي شي حاجه اللي كتربى واللي كنبنيوها عند الطفل ديالنا. بحال مثلا نعطيكم واحد ليكزامبل اللي هو كوتيديان باش تفهموني. مثلا الامهات اللي عندهم بنيتات، والبنيتات مثلا عندهم شعر دي شوف، واش هذاك الشعر مثلا الا البنيته ما خصناش لها شعرها وخليناها مسخه عام ولا عامين، واش هذاك الشعر غادي يكبر عادي؟ بطبيعه الحال لا، غادي يمرض، الشعر غادي يطيح وغادي نصفو في شي حوايج اخرى. الوغ راه هذا التركيز راه حتى هو كيتربى وكنميوه بنفس الشكل بحال اللي كنقابلوا الشعر ديال الطفل والجلد ديال الطفل والصحه ديال الطفل والمعده ديال الطفل وداك الماكله اللي كياكل الطفل. راه حتى التركيز عنده واحد العلاقه بالاباء. الوغ كيفاش؟ اول حاجه غنبداو بها عنده التغذيه، لان حنا يعني الانسان عنده سكون ابل دي بوزوان بريمير، يعني احتياجات اللي كتكون عند الناس كاملين وعند جميع الاطفال كيف ما كانوا كيف ما كان السن ديالهم. الاحتياج الاول هو التغذيه. علاش التغذيه غنهضروا عليها عند الوليدات الصغار، حيت الاسئله اللي عندنا دابا عندنا غاديه من عام حتى 14 15 عام. اذا الوليدات الصغار نحاولوا نعطيوهم في الاول بيان سور راه كتكون الرضاعه ديال الام، ومن بعد نحاولوا في لو شوا ديال الحليب اللي كنعطيوهم نحاولوا نشوفوا لهم بعض الاغذيه او الحليب اللي كيكونوا فيه لي بروبيوتيك. علاش؟ هو واحد النوع ديال البكتيريا اللي دابا الدراسات بينات ان هاد لي بروبيوتيك كيعطيو واحد المناعه للطفل وكيساعدوه، يعني كيقويو الصحه ديالو من ناحيه بيان سور ديال الجسد، ولكن حتى المخ ديالو، لان الانسان راه ماشي اني با مورسولي، ماشي كل حاجه في بلاصه، راه المخ غادي مع الذات. اذا اول حاجه الطفل اذا كان صغير نعطيوه واحد الغذاء متوازن. من يبدا يكبر شويه نحاولوا نحيدوا عليه داك الماكله ديال الزدقه اللي كتكون يعني بزاف، ماشي كاع نمنعوا عليه، ولكن ماشي لذاك الدرجه، لان الطفل يولي عايش غير مثلا بشكيطو ديال الزدقه ما كياكل حتى شي حاجه. نحاولوا نعطيوه خضار، فواكه، اطعمه يعني متوازنه. نحاول ان في المدرسه في البوتي نعطيه يدي مثلا تفاحه ولا بنان ولا شي حاجه على حسب المقدوره ديال الامهات، ونحاول ان ما يكونش الطفل عايش غير بالماكله الزنقه، حيت هذه واحد النقطه اللي مهمه بزاف. كاينين اللي فخوي السك مثلا اللوز والكركاع والتمر اللي هما معروفين كيساعدوا على التركيز، ولكن بالخصوص الكركاع وايضا لا بانان وايضا الشوكولا نوار، الشوكولاط الاسود والبنان. علاش؟ والكركاع لان فيهم واحد المواد اللي هما سبيسيفيك واللي ما كنلقاوش في مواد اخرين واللي كيساعدوا على التركيز. هذه بالنسبه للتغذيه. النقطه الثانيه بالنسبه للتركيز عندها واحد العلاقه باش بلو سومي. شنو هو لو سومي؟ هو النعاس. الوغ هاد النقطه ديال النعاس بزاف ديال الامهات ما كيعطيوهاش اهميه، كتقول لك هو صافي دابا يتعشى ويتفرج من النسالي غادي يمشي ينعس. راه غيمشي ينعس، ولكن ما نساوش ان الطفل اللي عنده مثلا قل من 10 سنين راه اقل ايمان الوليد ديالك خاصو ينعس واحد 8 سوايع اقل ايمان. الطفل في المراهقه راه كيقدر يحتاج حتى 10 سوايع ديال النعاس. اذا الا كان الوليد ديالك كينعس معطل، يعني مثلا كينعس حتى ل 11 ولا 12 وكيفيق مع 6 الصباح وكيفيق الصباح معصب وما واكلش وما فاطرش مزيان، راه بطبيعه الحال واخا تكون عنده غير 3 سنين وغادي يمشي للحضانه راه غادي يمشي غيبقى حال فمو في الاستاذه وما قادر يركز حتى شي حاجه وما قادر يفهم حتى شي حاجه. اذا النوم شي حاجه اللي هي مهمه بزاف. عافاك حاولوا ان الوليدات ديالكم تخليوهم ينعسوا مزيان. بالنسبه للادوليسونس لذاك السن ديال المراهقه، يعني من 12 عام حتى ل 18 عام حتى للسن ديال الباك، كنظن ان النقطه اللي دابا دايره مشكله في التركيز هو الادمان على الشاشه، الادمان على التليفون. علاش؟ لان الاكثريه الدراري ملي كيوصلوا ل 14 15 عام يعني الاباء ما غاديش يبقاو حاضرين واش خديتي التليفون واش ما خديتيش، واش نعستي في 10 واش نعستي في 11. دونك اللي كيطرا ان بزاف ديال الوليدات كيشدوا التليفونات كيخبيوهم تحت من الفراش
ولا طابليت كيتخبى، او لكن الاطفال عندهم 2 3 4 ديال التليفونات والاباء ما سيقيش لهم الخبر. دونك كيبقاو معطلين هاد المراهقين كينعسوا حتى ل 11 12 الليل وما اكثر. وهذا الشيء الا ما فقوش في 3 4 الصباح باش يكونتروليو، باش يشوفوا واش ما جاوهمش دي ميساج على الفيسبوك والواتساب ايتترا. دونك لونفون كتلقى النوم ديالو ماشي نوم عميق، دونك ما كيرتاحش ولا غدا ما كيقدرش يركز. النقطه الثالثه ديال التركيز، ودابا تنشوف حتى الاسئله اللي جايين من طرف الامهات فيهم بزاف على التركيز، هي المشاكل النفسيه. الوغ غنهضر على الجانب اللي كيخصني انا كبسيكولوج كمحلله نفسانيه. بزاف ديال الوليدات كيجيو عندنا العيادات حنا لي بسيكولوج بوغ دي بروبليم سكولير، تيقول لك الطفل راه ما كيركزش، راه كيدخل القسم راه كينسى راه. دابا غنتكلموا على الجانب النفسي حيت هضرنا على داكشي الاخر. الجانب النفسي اشنو كيطرا كتلقى ان واحد الجمله بعدا كترجع بزاف عند المراهقين، هو ان كنسمعوا بابا وماما قتلونا بالهضره وقتلونا بالنصائح، ولكن انا حتى شي واحد ما كيسمع ليا. صافي حتى شي واحد ما كيسمع ليا، صافي الطفل ما كنتصنتوش ليه، كنبقاو ما ديرش ما تفعلش ما تركش، عندك الكارو عندك هادي عندك الاخرى عندك، ولكن داك الوقت ديال غنجلس مع بنتي ولا مع ولدي وغنسكت، غادي غنتصنت ليه. حتى الا بغيت نعطيه واحد النصيحه غنتسنى دوز واحد السيمانه وعاد هذيك النصيحه ندوزها بواحد الطريقه اخرى. هاد اللي كنت ما كايناش. الوغ اول نصيحه هو حاول نعرف الطفل ديالي ملي يكون صغير، نربي معاه واحد لاليونس، واحد لو رابور دو كونفيونس، يعني الطفل يثيق فيا ونثيق فيه، ماشي كلمه جوج نغوت، كلمه جوج نضربو، كلمه جوج نسلخو، في الاخر نقول لا راه ما كيعاودش ليا. دونك الطفل باش يعاود ليك وانت باش كأم باش تكون واحد الثقه متبادله، نحاول ان الطفل تصنت عليه اولا، وثانيا ما يكونش العنف. هنا ملي غنتصنت للطفل ديالي نحاول نشوف واش عنده شي مشاكل نفسيه. انا نعطيكم ان اكزامبل، هي لي بروبليم اللي تيكونوا عند لي زونفون في المدرسه، يعني الدراري صغار وعندهم غير 4 سنين و5 سنين، كيكون مثلا دراري مدابزين بيناتهم، اولا كيكون لو هارسيلمون سكولير. شنو هو لو هارسيلمون سكولير؟ وكيبدا من 4 سنين. هو ان واحد الطفل في القسم اولا في الاستراحه كيكونوا حاقرين عليه الدراري الاخرين، يا كيضربوه يا كيعايروه يا كيجروه من شعره يا كيشفروا ليه البوتي ديالو، كيديو ليه حوايجو، وهو هذاك الوليد مسكين ما قادرش انه يقولها لبابا ولا ماما لان كيخاف من رده الفعل ديالهم، وكيقدر يبقى هكا. وكنشوفوا حنا مراهقين عندهم مشاكل ديال التركيز وتعرضوا لهذا الارسيلمون سكولير ملي كانوا صغار. يعني تخيلوا معنا امهات ان كيبداو يعاودوا لينا هذه المشاكل، تيقول لك ومني كنت في السي بي وكانت عندي 6 سنين كانوا عندي مشاكل، و9 سنين و10 سنين، ودابا انا عندي 14 عام وانا هذه المشكله ما عمرني قدرت نقولها لشي واحد. دونك خصنا نشوفوا الجانب النفسي. الحاجه الاخرى حتى ملي كيكونوا مشاكل اللي متعلقه بالاباء، يعني نقولوا مثلا الطفل اولا المراهق ما عنده حتى شي مشكل، ولكن كاينه مشاكل في الدار. مشاكل في الدار يعني التباس، الصداع. كاين جوج حالات. الحاله الاولى هو ان الاباء اللي كيبداو يهضروا او اللي كيبداو يدابزوا حدا الدراري، هنا لونفون الطفل اش كيدير؟ كيتصنت لهذيك المدابزه، كيتركب عنده الخوف، كيتركب عنده العنف، كيتركب عنده واحد بحال كيبدا يكره الدنيا. كاينين بعض المراهقين كيولي عندهم انهيار عصبي، وهذاك الانهيار العصبي اول حاجه باش كنتعرفوا عليه هو ان الطفل ما عندوش الخاطر، ثاني حاجه ان ما كيركزش وكينسى. يعني كيجيب لك الله ان الطفل بحال عنده شي مشكله، اي حاجه تلقاها في القسم كيولي عنده بحال فاسونخ ما كيعقل على حتى شي حاجه. دونك اللي نقدروا نقولوا لي بارون هو على الاقل الا كانوا مشاكل في الدار حاولوا ان تسدوا عليكم في الغرفه ديالكم، دخلوا بيت الناس ديالكم ولا في شي بلاصه اللي فيها البيت وسدوا عليكم ودابزوا بشويه، حاولوا ما تدابزوش حدا الاطفال. والحاجه الاخرى هو تفاداو عافاك هذاك بحال اللي تنقولوا بالدارجه التعمار، يعني راه مثلا راه باك فاعل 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 فاعل، راه امك اللي دارت. اذا كاينه مشاكل نحلوها ما بين الناس الكبار، من زوج وزوجه، ونخرجوا الاطفال من هذا الجو، حيت الا بعدناهم من المشاكل العائليه راه في الحقيقه حنا كاباء كنرتاحوا، لان حنا كاباء كيتنقصوا علينا هذه المشاكل اللي الطفل كيكبر وكيبدا يرجع ليها. الوغ نقدروا ناخذوا السؤال. وي السيده مريم كتقول لك عندها جوج اسئله. السيده مريم عندها بنيتها عندها عامين، كيخصها تفسر لها بانها هي وراها كيتلقوا، وعندنا عندها وليد ديالها عنده 6 سنين وكيخصها تفسر له بانها هي وراها طلقوا طلاق الوليدات 6 سنين وعامين، ياك
عامين 9 سنين. عامين و9 سنين. داكوغ اوكي. الوغ الطلاق ماشي هو الطلاق ماشي هو اللي كيطرح مشكله عند الوليدات. اللي كيطرح المشكله عند الوليدات هو داكشي اللي غادي مع الطلاق. شنو اللي غادي مع الطلاق؟ هو اولا ان الطفل كيبدا يسمع الصداع. المشكله الثانيه هو ان الطفل شنو كيحسب ليه او شنو كيفهم او شنو اللي كيعيش هو ان بابا وماما طلقوا، راه حتى انا راه بحال غادي نطلق من بابا وماما. علاش؟ لان عندنا بزاف ديال الاباء مالوغوزمون اللي كيطلقوا، اما الاب كيبعد على داك الطفل كيولي في الاول يشوفو مره في السيمانه ومن بعد مره في الشهر ومن بعد مره في العام، اما ما كيبقاش يشوفو كاع. عندنا بزاف ديال الوليدات بحال هكا. يا اما الحاله الثانيه هو ان الطفل ملي كيكون الطلاق يعني راه كيبقى يشوف الاب ديالو والام ديالو، ولكن كيولي هذاك الطفل كيعيش واحد التوتر وكيعيش ولا كيحس داخليا بواحد الضغط. علاش الضغط؟ لان الام كتضغط على الطفل ديالها، مثلا كتبدا تعمرو، كتبدا تقول ليه راه شتي كون ما مثلا كون باباك ما طلقنيش، كون راه مثلا ما يكونش عندنا مشاكل ماديه، ما يكونش عندنا مشاكل ديال الفلوس، كون راك في المدرسه مزيانه. يعني كيولي كتشدو جميع المشاكل اللي هي مشاكل عاديه، لان ما كاينش شي واحد في الحياه ديالو ما كيدوزش مشاكل. كنقولوا كنشدو جميع داك المشاكل وكنقولوا لا راه الغلط من باباك ولا لا راه الغلط من الام ديالك. هنا في هذه الحاله هذه الطفل كيولي عنده واحد الضغط داخلي اللي كيخليه كيكره حتى شي حاجه سميتها الزواج. يقدر كاع الطفل يكبر وما يبغيش يتزوج لان كيتعقد من هذاك الطلاق. اذا باش نجاوب على السؤال، راه ماشي المشكله في الطلاق، المشكله في داك لا جيستيون. كيفاش غادي ندوز الفكره للطفل. اذا كيفاش غندوز الفكره؟ اذا كان الطفل غادي ناخذوا لي 3 زاج، اذا كان الطفل باقي صغير بزاف يعني عنده قل من 6 سنين، غادي نجلسو وغادي نفسر ليه، غنقول ليه راه شوف مثلا راه انا وباباك حاليا راه ما مفاهمينش وعندنا دي بوتي بروبليم اللي كيخليونا ان باباك مثلا غيعيش واحد لاصا وانا غنعيش واحد لاصا، ولكن راه غتبقى تشوف باباك وغتبقى تشوفني وراه ما غينقصك حتى شي حاجه. وسورتو يعني خصنا نهدنوا الطفل، يعني نقول ليه راه ما غنسمحش فيك وراه باباك ما غيسمحش فيك وراه حنا تفرقنا. هذا الشيء ما كيعنيش انك راه غادي تنقص من الحنان ديال الاب ديالك، وما كيعنيش ان مثلا باباك ولا ماماك راه ما غاديش يبقاو يسولوا فيك. دونك il faut rassurer l'enfant sur le plan de la présence paternelle et maternelle. دونك نقول له ما تخلاش، لان الاكثر المشاكل اللي كيجيو من الخوف، من لونغواس دابوندون. راه بابا وماما غيطلقوا راه ما غاديش نبقى نشوفو. هذه اولا. الطفل الا كان عنده بلوس كو 6 يعني مثلا عنده من 6 سنين، نقولوا حنا من 7 سنين تقريبا حتى ل 11 12 عام، يعني حتى تقريبا لو سي ام 2 القسم ديال الشهاده. هنا راه عنده اون ماتوريتي اللي بدا شويه كيفهم اكثر من الطفل ديال 6 سنين. دونك هنا غادي نشرح ليه بنفس الطريقه، ولكن نحاول ندخلوا الفكره ان راه اطلاق شي حاجه اللي بلوز او موان ديفينيتيف، ما نكذبش عليه. حيت المشكله الرئيسيه دابا اللي كنجبروا عند الوليدات هو كنكتبوا راه باباك وماماك راه حنا تفرقنا ولكن ربما راه واحد النهار رجعوا. هنا كنخليو الطفل كنخليوه في لونغواس، كنخليوه في الخوف، كنخليوه في مسكين عايش وديما كيتسنى. هادشي ما نقولش ليه انا نو بلو لا راه صافي سي ديفينيتيف، ولكن افيكتيفمون الا كان طلاق وتم الطلاق نفسر للطفل اللي عنده 10 سنين 11 عام حنا راه طلقنا وما غاديش نسمحوا فيك، ولكن راه كل واحد غيدير الحياه ديالو. وملي تفوت مثلا واحد 6 شهور ولا عام الا كانوا الاباء باقي ما تزوجوش، ونحاولوا نوجدوهم نديروا لهم اون بريباراسيون بسيكولوجيك. نقول مثلا للطفل راه ربما ولدي راه باباك واحد النهار غيتزوج وهذا راه الحق ديالو، يعني ما ندوزليش داك الفكره لا راه باك تزوج راه سمح فيك. حيت هنا فين كاين المشكل. نفس الشكل واخا هادشي كيبان لنا حنا صعيب، خصنا نوصلوا لهذا المستوى يعني في البلاد ديالنا. الام حتى هي الا كانت غتزوج خص الاب لو ديسكور ديال لو بير. نقول مثلا الوليد ولا البنتي راه مثلا انا وماماك راه تفرقنا، ولكن انت راه كتبقى الابن ديالنا، انت راه كتبقى الابن ديال واحد العلاقه ديال الحب وواحد العلاقه ديال الزواج. حنا ما تفاهمناش، ماماك دابا راه غتبني واحد الحياه الزوجيه ديالها في الحلال، يعني ما كديرش شي حاجه اللي هي حرام. اذا نبغيك اولدي عافاك ولا بنتي عافاك تكون عندك واحد العلاقه ديال الاحترام مع السيد. ما غاديش نبزز على الطفل من الاول نقول لا خاصك تبغي فلان ولا خاصك تبغي مراتي ولا خاصك تبغي الزوج ديالي، ولكن او موان اقل ايمان ندخلوا لهم الفكره ديال التقبل والفكر ليدي ديال الاحترام ايضا.
ناخذوا الاسئله المواليه. سي فهمتي كتسول وكتعاود كتقول بنتها خديت نفس ديالك اللي كنا غير مسؤوله كتقول بنتها عندها عمايل ومخنوقه لها بزاف وكيحرقها صدرها وما عرفتش شنو ديرها الا ولات خاتم كتسول وكتعاود باش تفسرها بان هذا اختصاص اخر وما يمكنش. يسرى ماشي ما بغيتش نجاوبك، ولكن هذا الشيء خاصك اما ان بيدياتر اما شي واحد اللي مختص في لا بنومولوجي اللي يقدر يجاوب، يعني شي واحد اللي متخصص. انا التخصص ديالي هو لا بسيكولوجي، علم النفس ديال الاطفال وديال المراهقين والمشاكل النفسيه. دونك مع دابا كاين ايام البرد نصحك انك تشوف البيدياتر ديالك، لربما الطفل يكون عنده انازم. كاين السيده ناديه كتقول بنتها عندها 3 سنين دائما معصبه وكتعوت ما كتخاف من والو، من غير ما سمعت شي بيطار في الزنقه ولا شي صوت مرتفع. وفي المدرسه ما كتسالمش بزاف، ملي كنجي تعاود معاها داكشي اللي كدير البنت في المدرسه عندها 3 سنين كتلقاها شي حاجه كتقطع وشي حاجه ما قطعهاش وكنعس بالبيبرون. دابا جات في كاري البيبرون والبنت ما يمكنش تدير البيبرون، ما كتعرفش كيفاش نراجع. بعد النساء الله عندها 3 سنين ياك؟ داكور. سميت الام ديالها ناديه. داكور. ناديه البنيته ديالك عندها 3 سنين، تكلمتي على بزاف ديال النقاط. غندوب لو بروميي بوين اللي هو البيبرون اللي هضرتي عليه. علاش البيبرون؟ البنت كتنعس بالبيبرون. الوغ خصك تفهم شنو هو الدور ديال لو بيبرون. الدور ديال لو بيبرون راه ماشي هو غير الماكله ولا مثلا راه كترضع باش تشبع وباش تنعس، لا. لو بيبرون عنده نفس الدور بحال مثلا الدميه، بحال شي بوبي ولا بحال شي نونوكس، ولا مثلا بحال الوليدات ولا البنيات اللي كياخذوا لي زار ولا كياخذوا الفوطه وكيديروه في الفم ديالهم وكينعسوا بشي حاجه في لابوش ديالهم. هنا هاد لوبجي هذا اللي هو بالنسبه للبنيته ديالك بيبرون عنده واحد الدور اللي هو دور ديال العلاقه بين الطفل وبينك، تسمى لوبجي ترانزيسيونيل. كيفاش؟ غنفسر لك. بعض الوليدات ملي كيبداو يكبروا شويه كيكونوا باقيين محتاجين الحنان ديال الام ديالهم، باقيين محتاجين الوجود ديال الام ديالهم، باقيين محتاجين لذاك لافيكسيون العاطفه ديال الام ديالهم. دونك كياخذوا واحد لوبجي اللي بحال كيشموا فيه الريحه ديال الام، بحال كيحسوا يعني لو بيبرون راه الا فكرتي معايا صابيل لو سان، راه بحال كيفكرهم في البزوله ديال الام، يعني في داك لا بروكسيميتي، في داك القرب اللي تيكون مع الام. نفس الشيء بالنسبه لي زونفون مثلا اللي كياخذ شي فولار مثلا ديال الام ديالو فيه البارفان ديالهم ما كيبغيش يطلقوا لا بالليل لا بالنهار. علاش؟ هذا لونفون هذا انا ننصحك بون ماشي تحيد لها تماما البيبرون، مي بلوتو حاول انك تبدل لها البيبرون بحاجه اخرى. يعني في الاول مثلا لاكيتين ومن بعد حاول تعطيها شي نونوكس ولا شي بوبي اللي فيها الريحه ديالك، شي حاجه اللي تكون تبقى عندك مثلا شي واحد السيمانه وتشوفها عندك، ومن بعد عطيها لها بشويه بشويه. دونك سا سي بلوتو يعني ان بروبليم افيكتيف. دونك هنا خص داك الجانب العاطفي خصو يتخدم، وخاص البنيته ديالك خاصك تقربها لك بزاف باش تفهم هي ان راه ماماك باقي كتبغيك، ماماك راه ما غتسمحش فيك. دونك هذه بالنسبه لذاك لو بيبون. الحاجه الثانيه هو الجانب ديال ما كتسمعش. الوغ هنا ما كتسمعش غادي نهضروا الا انا فهمت السؤال ديالك مزيان على لي زونفون بصفه عامه اللي عندهم 3 سنين 4 سنين 5 سنين واللي هما ما كيتصنتوش. الوغ لي زونفون الوليدات اللي ما كيتصنتوش عندهم واحد الاسم اللي كنظن هو رمزي، كنسميوهم اطفال ملوك، لي زونفون روا. سا فيدير كوا؟ يعني هما اطفال اللي كيظنوا ان كيمتلكوا العالم. يعني هاد الوليدات كيكونوا كيترباو في واحد الوسط العائلي اللي فاش كانوا صغيورين مثلا عندهم عام ما فهموش راه هاد الحاجه عندي الحق فيها وهاد الحاجه ما عنديش الحق فيها، هاد الحاجه يمكن لي نديرها وهاد الحاجه ما يمكنليش نديرها. دونك غنرجعوا عاوتاني للدور ديال الاب. الزوج ديالك واش كيقدر يهضر مع البنيته ديالك؟ الزوج ديالك فاش البنيه ديالك كانت عندها عام ونص واش كان الا دارت شي بيتيز مثلا واش كيغوت عليها، واش كيقول لها لا هاد الحاجه ما خصكيش ديريها، ولا واش الزوج ديالك من النوع اللي مثلا منين انت كتغوت كيقول لك لا خليها راه باقيه صغيره ما تهضرش معها؟ هاد المشكله ديال خلي البنيه ما تهضرش معها، خلي الولد ما تهضرش معاه، هي اكثر مشكله كتعطينا هاد النتيجه ديال هاد الدراري اللي ما كيتصنتوش. الدراري اللي كيكونوا حيت كنهضروا على وليدات الصغار، هنا راه السؤال على طفل ديال 3 سنين. دونك ان انفون ديال 3 سنين اللي ما كيتصنتش غالبا ما كيكون تفشش بزاف،
كيكون كنقولوا راه لا بقيت صغير غير خليه، دونك ما عطيناش لي ليميت، وسورتو كيكون ما فهمش شنو هي الحاجه اللي عنده الحق يديرها والحاجه اللي ما عندوش الحق يديرها، دونك تيكون محتاج كادر ايدوكاتيف. دونك انا النصيحه اللي غنعطيك هو اول حاجه انت والزوج ديالك والناس اللي ساكنين مع هاد الطفل هذا، يعني الجد الجده ولا شي وحده كتساعدك في الدار، المهم الناس اللي ساكنين مع الطفل هذا خاصكم تجلسوا في واحد الطبله وتفاهموا بيناتكم شنو هي الحاجه اللي نتوما كتسمحوا بها في التربيه ديال هاد البنيه هذه، وشنو هي الحاجه اللي نتوما ما كتقبلوهاش. اون فوا اتفقوا هادشي كتبوه في ورقه، واخا يبان لك يعني هاد النصيحه اللي غتبان لك غتقول لا وهادشي صعيب، حاول ان تكتبوا هادشي اللي تفاهمتوا عليه في ورقه. اون فوا غتكتبوه غتحاولوا تطبقوه. الغلط اللي كيطرا فوقاش كيطرا مثلا ان الام باغيه حاجه والاب باغي حاجه، شي كيشرق شي كيغرب، والطفل كيدخل في الوسط بحال اون بريش، كيدخل بين الاب وبين الام وكيولي هو كيتحكم في العائله. وكاين بعض الاطفال اللي بقاو اللي ما كيتصنتوش وما كيتسمعوش ان كيوصلوا الاباء ديالهم حتى الطلاق، لان قوه الصداع وقوه المشاكل في الدار حتى ان الاباء واحد من الاباء كيولي يهرب ما كيبقاش تماما يبغي كاع يدخل للدار. اذا اللي غنقول لك استرجع الدور ديالك كأم، استرجع الاب الزوج ديالك خصو ياخذ الدور ديالو. الدور راه ماشي هو نوكل ونشرب ونخلص الفلوس، ولكن الدور هو ايضا التربيه. هي لا نشرح، ولكن كاينين دي ليميت. نقدروا ناخذوا السؤال الموالي. واحد السؤال كيجي بزاف هي لي زونفون اللي كيخافوا عندنا رزان من هاد النساء عندها 7 سنين، ومزيان وليدها عنده 8 سنين. كنت كيقول لك في وليداتهم كيخافوا ما كيمكنهمش يبقاو بوحديهم. رزان مثلا النساء ما كتبغيش حتى تهبط في الاسكاليه بوحدها. وعندي حنان كتقول لك فوقاش يمكننا نخليو ان فون بوحدو في الدار، اللي عنده 10 سنين واش يمكننا تخليه بوحدو في الدار وكيخاف بزاف. واخا غادي نجاوب بالسؤال الاخر ونرجعوا الاخرين. فوقاش نخليو الطفل في الدار؟ لا ماشي في 10 سنين. علاش ماشي في 10 سنين؟ لان في 10 سنين كاين شي حاجه سميتها الخطر. الطفل يقدر يمشي للعافيه، لانه هو في واحد السن ديال ليكسبيريمونطاسيون ديال التجربه. دونك يقدر يمشي يبغي يدير واحد التجربه، يقدر يبغي يمشي ينقز من شي شرجم، يقدر يمشي للبوطه، يقدر يطلق الماء مثلا في الدوش ويخليه مطلوق، يقدر يدير فيضان، لان 10 سنين راه باقي ما عندوش المسؤوليه. من الاحسن الا كان كاين شي واحد في الدار مثلا الاخ ولا الجيران ولا هذا، ما نخليوش الوليدات بوحدهم. فوقاش نقدروا نخليهم بوحدهم؟ في 13 14 عام. هادشي في حاله ما كان الطفل بلوز او بعقله. اما الا كان الطفل في داك يعني جاتو داك الحاله ديال المراهقه وكيدير لي بيتيز، حتى في هذا السن هذا ما نخليوش بوحديتو. الوغ نرجعوا للاسئله ديال الخوف. رزان وام زياد، وهو شتات السؤال كاين بزاف ديال التخوفات ديال لي بور ديال الوليدات الصغار. الوغ هنا غادي نشرح لكم واحد المفهوم، الا فهمتيه غادي يكون عندكم الجواب ديال علاش الوليدات كيخافوا، اللي هو كنقولوا ليه بالفرنسيه. انا ديما كنهضر باللغات بجوج باش الامهات اللي كيراسلونا بالفرنسيه يفهموا واللي كيراسلونا بالعربيه يفهموا. الوغ كاين واحد الحاجه اللي كتسمى لوبجي انترن. شنو هي لوبجي انترن؟ هو ان الوليدات الصغار في الشهور الاولى ديالهم، او بالضبط من صفر يعني من زياده حتى العامين، كيكونوا كيدوزوا بزاف ديال الوقت مع الام ديالهم. الوغ ملي كتكون الام كاينه موجوده كدوز الوقت مع الوليد ديالها ولا مع التربيه ديالها ولا البنيه ديالها، هذاك الطفل بحال كيشبع من الام ديالو. ملي كيشبع من الام ديالو كيكون عنده بحال كيستوعب واحد الصوره داخليه ديال الام. يعني داك الام اللي هي موجوده على الاكستيريور، لوبجي اكسترن، الا انتيغ صافي دير كوا ماشي كياكل الام ديالو، ولكن الدماغ ديالو، العقل ديالو، الصور ديالو، الاحساس ديالو، الشعور ديالو كامل بحال كيستوعب الام ديالو. يعني واخا تكون هي الام راه ما كايناش، مشات مثلا خرجات مشات للمارشي ولا شي حاجه، فاش كترجع الطفل ما كيبقاش يغوت، لان عنده واحد الراحه نفسيه بان الام واخا ما كايناش هي في الحقيقه راه كاين. هذا المشكل ديال الخوف راه هضرنا عليه قبيله في الاول، دابا غناخذوا لو فولي الاخر، هو الوليدات اللي كيكونوا ما شبعوش من الام ديالهم. يعني الام ديالهم كاينه ولكن ما حسوش بداك الحنان ديالها، او لا ما شبعوش، ما دوزوش الوقت. كيكونوا مثلا بقاو تحطوا مع العائله ديالهم، الوليدات اللي كيبقاو مع جدهم وجداتهم بزاف، اولا كتكون شي مراه في الدار اللي كتقابل داك الطفل. يعني الطفل ما كيشوف الام ديالو حتى الليل، ربما كدوز مع ولدها ولا بنتها ساعه ولا ساعتين في الاخر ديال النهار.
لي دو بروميير اني، دونك العامين الاولى، كيكون هذا الطفل تربى فيه داخليا في اللاوعي ديالو واحد التخوف اللي هو اون انغواس. هاد لونغواس هادي دائما هو عنده واحد الفكره بان راه ماما كاينه، ولكن دابا كاينه ولكن راه ما غتكونش. اذا كتولي الام كي كاينه كي ما كايناش، الطفل كيخاف وكيغوت ديما، الطفل ديما مخلوع. اذا هاد الوليدات هادو الحل ديالهم ماشي هو ان نبزو عليهم انهم يبقاو بوحدهم، حيت ما هادشي ما غيعطي حتى شي نتيجه، ويعني اون لو فوا. هو جوج حاجات. اولا لا كومونيكاسيون، التواصل، نشد الوليد ديالي والبنيته ديالي ونهضر معاها ونتواصل معاها ونفسر لها علاش انا ما كايناش، وعلاش انا كنمشي للخدمه، ولا علاش انا ما كاينش في الدار، وانني راه غنرجع. يعني نبقى تكون واحد لاسيغونس، يعني واحد نامن الطفل في الوجود ديالي كاب ولا كأم. هذه بعدا اولا. الحاجه الثانيه، هذوك السنوات اللي ولدي ضيعهم انا ما كايناش، خاصني نردهم ليه. مثلا الا خليت انا ولدي عامين ولا 3 سنين كيتفرج في طيور الجنه ولا حدا الطابليت كيلعب بلي جو الكترونيك، اذا انا هذاك الولد دابا اللي عنده 5 سنين راه خاصني نعطيه 3 سنين اخرى بحال يلاه تزاد، اللي انا غنشد ولدي ولا غادي نشد بنتي وغادي نبقى كنعطيه الوقت، كنهضر معاه، كنضحك معاه، كندخلو معايا الكوزينه، كنخرجوا معايا، كندير عند لا فامي. يعني بحال كنعاود معاه، بحال واحد اعاده تقدير من الاول، بحال كنعاود معاه يلاه تزاد. اذا كنعطيه الوقت ديالو، كنعطيه العاطفه اللي هو محتاج لها، لان محدو ما خداش داك الدوزاج ديالو كيبقى عطشان. دايوغ واحد المثال كنعطيه بزاف لي مامون اللي كيجيو عندنا في الكابيني، هو اون بلونط. مثلا الا ربيتي واحد الشجيره في الجرده ولا واحد الورده، واخا تكون هذه الورده يعني جميله بزاف، الا ما عطيتيوهاش الماء مره راه هذيك الورده شويه بشويه كتبقى حتى كتدبل وتقدر حتى تموت. راه الاطفال نفس الشكل، الوليدات راه ماشي غير ياكلوا ويشربوا نعس، الاولاد خاصنا نعطيهم الوقت، خاصنا نضحكوا معاهم، خاصنا نخرجوهم للواقع، ما يبقاوش عايشين غير في الخيال. دونك نحاولوا ان يعني التواصل ديالنا مع الطفل يعطيه واحد الامان، واحد لا سيكوريتي افيكتيف اللي يخليه ما يبقاش كيخاف. وباش نعاونوه بحال اللي قلنا في الاول ديال اللايف، والامهات اللي عاد تكونيكطاو معنا دابا يقدروا من بعد يشوفوا اللايف من الاول. راه كنا قلنا ان الوليدات تقل من 12 عام نخليو لهم الضوء مشعول شويه قليل في الضو ديالهم في الغرفه ديالهم، وايضا في الكولوار اللي كيدي عند الغرفه ديال الاب. نقدروا ناخذوا وي عندنا شاب كتقولنا ولدها عنده 3 سنين وي وكتدير الراوند عندنا 3 شهور. قالت لها لا بيتريس ديالو باش كيكون في الراوند ما كيهضرش مع الاطفال الاخرين، كيبقى جالس ما كيشاركش معاهم وفي القسم، ولا كيدير شي حاجه بوحده، ما كيشاركش مع الاطفال الاخرين. مع العلم ان في الدار مشاغب كبير. داكوغ، في الدار مشاغب كبير، ولكن ما كيشاركش وكيبقى جالس كيتسنى. داكوغ، ولكن هو السؤال هو هاد الوليد فاش كيكون في الدار، واش في الدار كاين غير باباه وماماه، ولا واش في الدار عنده تواصل اجتماعي؟ يعني كنرجعوا لداكشي اللي قلنا قبيله، الوليد باش يمشي للمدرسه ويقدر يكون عنده قدرات ان يلعب مع الوليدات الاخرين، باش يلعب مع الوليدات الاخرين خاصنا بحال نقول لك ربيو فيه داك التواصل. يعني ما تسناش انا حتى يدير 3 سنين ويمشي للمدرسه وعادي نعلمو يلعب مع الوليدات. انا الولد خاص يكون عنده عام ونص عامين يلاه بدا كيتحرك، من تما خاصو يبدا يمشي عند العائله ديالو، يمشي عند ولاد عمو، يمشي عند الجيران، يمشي عند الاصدقاء ديالو، يتربى فيه داك لا سوسيابيليتي، داك التواصل الاجتماعي. علاش؟ باش الوقت اللي يوصل للمدرسه يتفاعل. ولكن نقول لك ما تخلاش، لان الوليد ديالك باقي صغير وباقي ينمي القدرات ديالو، وعاونوا خرجوا شويه شوف الفامي ديالو، يلعب شويه مع الوليدات اللي في نفس السن، وما تخلاش ان شاء الله غادي يكون غير الخير. عندنا الام تسالني هذا السؤال اخر عرفتو الام نسيمه ويسار كتقول لك مساء الخير، ولد عنده 10 سنين في القسم الخامس، المشكله اللي عندها معاه ما تبغاش نكسب الدروس. المشكل الثاني انه متابع بزاف، والمشكل الثالث واش كيخص هذا الوليد هذا يدير ديزاكتيفيتي من المدرسه. واخا وصل الوليد عنده 10 سنين، هذا نسيمه سمحي لي، الوليد عنده 10 سنين ياك؟ داكوغ. دونك هذا اخر سؤال بالنسبه اليوم ان شاء الله. الوغ الطفل اللي ما كيكتبش خاصنا نردوا معاه البال. علاش؟ كاين جوج ديال الحالات اللي كيكون فيهم الطفل ما كيكتبش.
اولا ثلاثه الحالات. الطفل الحاله الاولى هما لي زونفون سوردوي، يعني الدراري اللي عندهم ذكاء اكثر من لا موين. كيكون مثلا الطفل عنده مثلا 10 سنين ولكن الذكاء ديالو والمستوى ديال النمو ديال الدماغ ديالو عنده 11 ولا 12 عام. هاد الاطفال ساهلين باش نتعرفوا عليهم، كيكونوا فاش كيكونوا صغار تعلموا يكتبوا قبل من الوقت، يقراو قبل من الوقت، كيطرحوا اسئله بزاف، عندهم تساؤلات بزاف، كيكونوا تبارك الله ذكيين كيبانوا. هاد الاطفال هادو شنو اللي كيوقع لهم؟ كيوقع لهم ان لو سيرفو ديالهم كيمشي بواحد السرعه فائقه اللي ما كتقدرش تواكب مع اليد، يعني اليد بحال اليد كتكون ثقيله بالنسبه لو سيرفو. دونك هذه الحاله الاولى. دونك شوف واش الطفل ديالك داخل في لا ديسلكسي احيانا كيكون عندهم اضطراب. الحاله الثالثه والاخرى هي الحاله ديال لا ديسبراكسي. شنو هي الديسبراكسي؟ هي اضطراب، لا براكسي هي اليد في الحركيه ديال اليد. والمشكله ان هاد لا ديسبراكسي ما كتبانش لان هي اضطراب كتقيس غير الاطفال اللي ما عاديين واذكياء وما عندهم حتى شي مشكل، ولكن كتلقاه الطفل كيمشي للقسم كيركز كيفهم كيجاوب ملي كيكون الاسئله شفويه، كيجاوب كيواكب الاستاذ ما عنده حتى شي مشكل. كيجي حتى الكتبه يا اما ما كينقلش الدرس يا اما كينقلو كيكتب كبير بزاف يا اما ما كيقدرش. يعني ديما داك الجانب الكتابه كيكون حتى في لي بولتان سكولير كتلقى دائما الطفل ما كيكتبش. هنا خصها تشوف المتخصص في الجانب الحسي الحركي لو بسيكوموتريسيان باش تشوف واش ما كاينش اون ديستراكسي. واخر سؤال دونك لا لي زاكتيفيتي اكسترا سكولير او لا داك الانشطه اللي كدار في الاطار الخارج على الاطار المدرسي. الوغ هنا عافاك ما تبقاوش ديروا الوليدات ديالكم هذيك الانشطه كتعطيهم دي زامبلوا دو طون شي مره بحال الوزاره. يعني الطفل مسكين كيقرا نهار كامل وكل نهار كتعطيوه واحد النشاط في شكل. راه الطفل الا عنده قل من 12 عام يعني قل من الشهاده يقدر يدير اون سول اكتيفيتي اكسترا سكولير، حاجه وحده. الا كيبغي الكره يدير الكره مره ولا جوج مرات في السيمانه. الا كان فريمون عندك الطفل ديالك تبارك الله عنده قدرات فائقه هنا نقدروا نمشيو معاه حتى لجوج، ولكن ماشي اكثر. الطفل خاصو يتعلم شي حاجه مهمه بزاف اللي هي لونوي. شنو هي لونوي؟ الطفل خاصو يتعلم انه يقنط، حيت لا تعلم انه يقنط كينمي في نفس الوقت القدرات ديالو ديال الخيال والقدرات ديالو ديال الذكاء. اذا غادي نساليو الاسئله بالنسبه اليوم. نشكروا جميع الامهات وكانوا كثار اللي صيفطوا لنا الاسئله، الامهات اللي كانوا كونيكتي معنا في لاباج ديال نيدو ان بلس. كنشكركم وان شاء الله نتلاقاو في لقاء اخر وشكرا.